concept ديال les 5 R ديال الموتيفاسيون. On oublie souvent كنبقاو عند بالهم بانه motivation c'est les rémunérations, c'est les salaires, ça fait c'est suffisant pour faire des miracles. Alors كاين d'autres formes اللي كيف ما عرفتهم لا reconnaissance ملي ما كيكونش ديك واحد كيخدم ومن بعد ملي كيتافيشا ولا شي حاجه هو تيولي اوبلي ماشي بارتو كاين انا كنلقاهم اللي كاين سي ديداكتيك كيديروا بواحد لا فاصون بحال الار سي بي كيجلس الهو كوميسار او بلان وكيحط الناس اللي حداه اللي خدموا معاه وكيبقى يقول لهم قدام الصحافات يقول لهم فلان وفلان وفلان دونك عنده واحد لا فاصون اللي هي سبيسيال دونك لا ريكونيسونس وهاد لا ريكونيسونس كتخلي واحد اخرى اللي مرتبطه بها هي لا رياليزاسيون واحد النشوه ديال واحد الانسان خرج واحد الخدمه وتيفرح بها وتيحس لا ريزولتا كيحس براسو بان الا برودوي هذيك هذيك تحيد له دونك تيولي غادي بواحد جوج روايض ولا رويضه ولا ثلاثه المهم غاديك تيوصل التقاعد. Bien sûr, l'idée ici, même si on dépeint un peu le tableau نبينو sombre parfois, mais c'est en recentralisant الحقيقة, en recentralisant الحياة, au lieu de parler ديال شي حاجة وحدة راه كنهضروا عليكم على الإنسان. C'est pour ça que je dis que on a beaucoup d'espoir, beaucoup d'espérance, la personne que vous êtes, que autre chose. Déjà, on a de la chance en tant que citoyen. Bien sûr. Parmi les citoyens qui ont l'information, la loi, qui ont l'information, la loi de protection de consommateurs. Alors, c'est une loi qui touche directement le citoyen. Personne n'a la loi de la protection des données personnelles. Ok, c'est ce que vous savez. Alors, ce que maintenant, on est en train d'acquérir une conscience très importante. C'est qu'on ne sait pas ce qu'on sait. Oui. Oui. On dirait une opportunité énorme. La catastrophe naturelle qu'on est en train de vivre, c'est qu'on vit dans cette ignorance un peu complexe. On ne sait pas qu'on ne sait pas. On ne sait pas qu'on ne sait pas. Maintenant, on sait qu'on ne sait pas. Ça fait, on l'a déjà. Donc, on a tous les mécanismes pour apprendre. ما كذب عليك اللي قال لك بعدا الناس اللي بريزون ايسي ما يقدروش ما كاين لا حاجز اللغه ما كاين لا حاجز ديال هيرارشيك زعما لو مينيموم ستريكت مينيموم كيل فو بور سو يعني pour faire le fer de lance ديالك راك عندك. Donc on peut analyser témoigner de ça طريقه باش كنكريتيكيو طريقه باش كناناليزيو طريقه باش كنخرجوا دي كونكلوزيون طريقه باش كنقلبوا كنا كنقلبوا على الكونسنسوس. لاحظوا حتى واحد ما كيبغي يدير فيها انا راني عندي الحق. Ça c'est une maturité. Ça c'est une généraliser غير شويه غتلقى فريمون اون ماس كريتيك كي شونج. ما نمشيوش مع ديك ليوتوبي سومبريست كي تيقولوا لا لونغ دو موليير ما عرفت شنو كيقول لك ما كاينش شاي والشعب راكم عارفين. المهم هذاك راه مسكين تهلاو فيه. غير هذه القضيه اللي قال الاستاذ احسن حاجه تيديرها في الموظف انهم تيخرجوا. ونتفكر الهضره اللي قال السي محسن البارح انهم في الاماره داروا واحد الاكسبيريونس 4 موا داروا الموظفين بوغ بيرميتر او فونكسيونير دينوفي دو كريي راه تنخرجوا من هذاك لو كادر اللي فيه تينسى بانه ان فونكسيونير. هذا زعما ان بوان اسونسيال هذا. تنقولوا ما الفونكسيون كيزيد لا فونكسيون لا تينسى لا هيرارشي كيولي كلهم في نيفو واحد هو مع الشاف ديالو والاخر مع الشاف ديالو. افكتيفمون سي هذه من لي شوز دابا مثلا لي تيم بيلدينغ اللي هضرنا عليهم لي بون الا كانوا دي تيم بيلدينغ ماشي دو تيم سباندينغ ماشي كنمشيو نصيفطوا لمراكش وكولوا اولين كولوا شبع وانت الرئيس ديالك مازال كتشوفوا ليه فين هو راه دايس كيلعب الجولف جالس كيلعب التيغالارك وانت هنا هو دار سكواد مع راساتو وانت راك هنا شاد الصف. ما كاينش il n'y a pas de team distraction ولا شنو. Le team building هو راني je me mets avec toi sur la même table et on discute la même chose et je prends ton avis en considération et je change et je valorise ce que tu dis. هذه team building يعني انا وياك équipe وايكيب ما فيهاش équipe فيها des rôles فيها des fonctions. هذه هي on a besoin de ça pragmatiquement on a besoin de ça. On a dépassé la bureaucratie qu'il faut زعما pour produire ça. وعاوتاني نرجعوا ماشي كلامي
le phénomène bureaucratique هو اللي qui entrave les على الأقل les dépenses de fonctionnement marocain لأن كاين واحد لا hiérarchie كاين les organisations sont pas aplaties je reprends les mots ديال الناس ماشي ديالي les organisations sont pas aplaties c'est-à-dire كاين بزاف des intermédiaires directeurs de pôle TG باش توصل l'information شوفوا سلام صلاة ناقصة. Alors, qui récolte l'information de base? Le front office, ceux qui sont la base. Est-ce qu'ils remontent l'information? Oui, procéduralement. Ils doivent. D'accord. Est-ce qu'ils ont la force de le faire? J'entends par la force. Est-ce qu'ils ont la motivation pour ne pas altérer et pour transmettre l'information qu'il faut en temps opportun, d'une façon proposée, en respectant les processus? Allah yjib. Marche. Pas de réponse. C'est pour ça qu'il y a la déperdition. Donc, en aplatissant, en donnant les chances, alors les informations ne vous seront fournies si ils portent préjudice en relation avec un autre pays ou une organisation internationale gouvernementale, à la politique monétaire, économique ou financière de l'État. À 12 heures. trop large. في نظرك علاش دارت الانتربريتاسيون ترو لارج؟ هادو اللي تيكتبوا فراسكم راه حنا عندنا بين قوسين فقهاء ديال الدغوا لي ميور في العالم. نسد القوس. اش كتبوها بهذا الشكل؟ اخويا خصنا نسولوهم. سولوا معلم. وليتي معكم واحد القضيه اللي كنهضروا فيها المغرب بزاف ديال تعويم الدرهم. تعويم الدرهم عاوتاني كتقيس غير لي بروبليم ديال 2% 5%. سي محمد التعويم في الفلوط وخلات بزاف الناس انهم شي يشري شي ينقص لي زاكسيون شي يخرج فلوسو برا شي هذا. علاش؟ تسريب المعلومه. كاين شي حوايج خصهم يبقاو توب سكري حتى كتولي اوفيسيل باش ما تاثرش على لا فالور باغ اكزومبل ديال الدرهم ليفالياسيون ديالو. مزيان اسكو لو سيتويان هذا مثال لو سيتويان n'est pas dans le droit de savoir de l'information à temps. غتقيس له شنو غتقيس له؟ كتقيس القدره الشرائيه ديالو. Qu'est-ce que vous dites? Qu'est-ce que دابا le coût de vie ديالو غيتبدل ما يبقاش سي بلو وي الوغ هي كتقول لنا نخليوها حتى الاخير ونخرجوا باش ما نوضوش البلباله. لا ماشي البلبله الداخليه، البلبله عاوتاني كنشوفوا داك الشيء على برا. السياسه ديال الاقتصاد ديال المغرب على برا، تنشوفوش غير او نيفو عاوتاني. Est-ce que ça n'a pas été bénéfique? Je sais pas. Bénéfique. De répliquer la même chose que Friedman. Pour les flottants. Exactement ce qu'il a dit. Exactement ce qu'il a dit. Donc pour tout ce qui est le change flottant, il faut passer à un change flottant. Il l'a dit clairement. Donc il faut passer au change flottant le dimanche, où il n'y a aucun fonctionnaire, c'est le directeur de l'office de change, il doit passer directement à un change flottant sans informer personne, etc. Pour éviter de passer dans des trucs inflationnistes, etc. C'est exactement. باش ما يكونش لي في ديال الرومور ولا ديال لانونس على لي سبيكولاسيون اللي غادي يديروا على لي غوتخي اللي كيداروا. هادشي شفناه حتى لي بنك داروا، لي بنك كوميرسيال داروا مزيان. ولكن رجع للسؤال. اوكي شنو دار؟ داكشي ديال المعلمين ديفيلغات لانفورماسيون وعطاو ان دات وخلاو شي وحدين كيديروا لا سبيكولاسيون ياك، ومن بعد هذيك هما يقولوا اون انول هذوك اللي داروا لا سبيكولاسيون كلاو العصا، ومن بعد هو يرجع اون اوتر دات ultérieure اللي كيقولوا الناس واش شاده ولا ما شاداش هو يخرجها. تبارك الله عليكم. اللي بغيتو قبل ما نمشيو دابا كنقولوا موديل. Est-ce que vous vous jugez suffisamment informé par rapport au sujet? Non. Alors déjà باش نهضروا عرفتي علاش كنقول لك هذه القضيه هذه سوجي باش تعرفوا ما ساهلش. سي بوليتيك مونيتير اللي خصها اللي داروها مثلا غادي تجي تشوف مثلا الهضره ديال بلطيف الجواهري فاش تشوف التصريحات ديالو في هذا tu comprends quelque chose ياك. peut-être التايمين ديالو c'est de la communication organisationnelle qui influence pas, on peut discuter هادشي كامل mais
خصنا نفهموا بعدا لو فون دو سوجي. شنو لو فون دو سوجي؟ شنو لو فون دو سوجي؟ ما غنديروش حنا نكور هنا في ليكونومي ولا في بوليتيك مونيت، مي شنو لو فون دو سوجي؟ شنو غنديروا؟ شنو ما بوركوا لو تايمين ان رول ديتيرمينون؟ علاش لي ديسيزيون ديال لي بنك سنترال كلهم يسويف هاد لا لوجيك؟ ماشي غير هادشي. حتى مثلا الا جينا نقولوا اونتر بارونتيز واحد الوقت نقولوا نديروا اون فا شونجي دو هاد لي بيس اللي كاينين اللي كيسيركلو بغينا نحيدوهم. هذه دارتها الهند. الهند دارتها في عيد وطني كلشي مريح، وهي دارت لهم ديسيزيون خرجت كان الجوع عندكم باش سميتو باش دوزو. علاش دارتها؟ Il faut comprendre. علاش قلت لك on doit être suffisamment informé pour pouvoir débattre d'un sujet. كيفاش نكونوا انفورمي؟ خصنا لي انفورماسيون. شكون اللي كيخرج هاد لا بوليتيك؟ واش داروا دي شوز سيميلير؟ وشنو لي تيوري يعني غير لي زيكسبليكاسيون لي روتومبي باش ما نكونوش دي رولي في لا ديزانفورماسيون. سي تو سكو جو دي. اما غير ندخلوا دونك انا غير واحد هذا باش سي اون بوليتيك اللي بصح كاين دي بروبليم فيها. ديجا اسكو ce qui s'est passé c'était bénéfique ولا لا ديال لا رياكسيون دي بانك اللي جعلت ان الدوله كترفع لو طو دو كوفرتور ديال الهيدجين، رفعته من كان 5% maintenant elle est 2,5% depuis un certain temps. c'est-à-dire واخا يتقلب الفلوت واخا يفلوطي انا كنكوفري لا ديفيرونس. هذه عارفينها الناس. c'est une façon de gérer. peut-être que c'est une réaction ديال ديك la politique de communication. On sait rien. Merci. On doit comprendre. On doit analyser sur la base d'informations un peu fiables. Donc, c'est beaucoup de vide. Beaucoup de vide dans les textes. Parce que on est soumis des conventions. وخصنا نتبعوا في les conventions شنو كيعطيونا. Mais l'interprétation غادي يجي par des décrets, par des notes يعني في لايرشي ديالهم صغيره اللي كي بيرمي دو بلوكي ولا يعني غادي تلقى ان ارتيكل اللي كيعطي الصلاحيات للوزير فلان فلاني للسكرتير جينيرال فلان فلاني الوزارات اللي فيهم سكرتير جينيرال البوست فلان فلاني كيعطي له الصلاحيه باش يعطي ديفينيسيون دو سا et voir son background et son كذا باش تعرف comment il va interpréter ça, ou ça dépend de son appartenance politique, ou sa compréhension, son parcours في le gouvernement. Mais bien sûr quand on parle digital, faut pas oublier مثلا que l'ADD مثلا l'expérience ديال l'ADD كيفاش il a commencé في l'économie numérique سميتو l'économie numérique مع البركه مع نزار البركه يعني on doit remonter باش نعرفوا شنو هما الصلاحيات بوركو اون دوني سي ديزون هاد الصلاحيات اللي تعطاو دابا علاش ما تعطاو شنو لو رول ونشوفوا الكريتيك. رجعوا عاوتاني لو سي دي او ونشوفوا الكريتيك اللي كان على لا دي دي مثلا لو رول دو لا دي دي et comment on peut pallier. Est-ce qu'il a un pouvoir consultatif, un pouvoir exécutif, un pouvoir de quoi? Et comment il gère son budget? Comment ses priorités sont accordées? Comment peux-je pouvoir dire راه حنا عندنا un instance لا ما عندناش؟ هاد لي كيسيون كلهم شنو هاد لانفورماسيون كاينين ملزمين يخرجوهم على الاقل في لا لوا دو فينانس، على الاقل بور ديباتر دو لا لوا دو فينانس و لي بريباراسيون دو لا لوا دو فينانس. سي سورس ريش تري ريش. شكون اللي كيشوفهم؟ اللي تيقراو جوج سطوره ولا نص صفحه ياك. وانا عطيت لكم هذا حتى واحد ما رياجه ما فهمتش علاش. قلت لكم راه ما عندها حتى شي علاقه. واش تخوي كاينه شي علاقه؟ لا مالو دابا هذاك مالو ديك لوكس مالو عرفتش كيس كيرا هذا اللوكس هذا مرقعينو مسكين مرقعينو داروا مي كوميم راه اورس راه تما مي مرقعينو كاين ياك صافي ندوز الا كاين ندوز ماشي مشكل راه كاين زعما ماشي واخا تشوف واش راه ترقاعوا داك الشيء. انا قلت مرقعه bien sûr l'image qu'on présente complète le sens.
ما غاديش نديفيديو لي زانفورماسيون اللي عندهم علاقه اللي ممكن تدخلي فيها اي حاجه بغيتي. يكون لك قاعده استثناء وحنا باش درت هذا الوضع باش ما كاع لي لوا كاع ديال لي دروا داكسي انفورماسيون وكاع القوانين كلهم عندهم استثناءات. يعني مساله انا ماشي زعما تندافع على لوا، انا راه تنقول لي كاين. درتي واحد الجو رائع تبارك الله عليك. الله يبارك. C'est très bien. De la réaction, c'est. L'idée, tout simplement, l'idée, c'est de dire que c'est vrai, je ne vous cache rien. Toutes les décisions, j'ai une des bureaux d'études qui coûtent le jour homme, et le jour homme, je vais faire le bureau d'études ديالنا الكبار اللي تبارك الله. لا سي بو عاوتاني il faut chercher la donnée. فاش يجي ماكنزي يدير لك هنا ماكنزي غير السلام عليكم تخلصها له. السلام عليكم راه سويعه ب 1000 اورو 2000 سويعه. فواغ ليكسبير على حساب الا كان اريا ماناجر ديال شي بلاصه كل ما طلع كل ما كيجي تيدير لك البنش مارك. بيان سور لي دوني ديالو فيابل. علاش نقول لكم لان les interprétations ديالهم à prendre avec eux. Les interprétations, les données ديالهم جايين دي موديل اللي شابعين داتا. سمعني نقول لك ان موديل اللي كيتمونطا في المغرب ويتفيريفيا في البرازيل ويتفاليدا في الغواتيمالا ويجي والامباكت ايكونوميك ديالو نديروا له ايتود كاليتاتيف سومي كاليتاتيف ديريكتيف سومي كاليتاتيف نخرجوا دي رابور ليفالياسيون دي بوليتيك بوبليك كيداروا في تونس. هذا لو رابور هذا انا سيانتيفيكمون جي كروا لو موديل جي كروا. ماتنو فاش كتدخل لينبوت كتخرج لك شي حوايج وانت والكولتور ديالك انت عاوتاني خصك. علاش خصنا شي حاجه كونتكستواليزي؟ وي خصنا اون انتيليجنسيا ديالنا فاهمه بان هاد الانديكاتور ديالهم مثلا انا عطيت انديكاتور ديال القبيلات اللي هما انو روبروش توجور ديال لي ليبرتي ديال لا ديسكريميناسيون سورتو في الديسكريميناسيون في لي زارتيكل على الديسكريميناسيون بارابور اثنيك ريليجيوز شوا سيكسويل وما جا وراهم. هادو ils comprennent pas ce qui la culture. Ils n'ont pas la notion ديال شي حاجه عندك une religion راها محطوطه في الدستور ولا هذا. Ils ne comprennent pas ça. بالنسبه لهم شي حاجه جايه من هذه. Donc il faut prendre ça en considération. La constitution ديالنا العقليه ديالنا ماشي قل منهم ولا غير خصها تاخذ en considération. Mais les données brutes جايب لك tu as progressé في l'indicateur de développement humain. ما عرفتش هذا ماشي ما يكون كيكذب عليا ما فهمتش علاش يكون كيكذب. جاب راه نشوف انا ما تنتيقهمش. سي ان انديكاتور كومبلكس سادير كومبوزيت كيعيطوا له. كنشوف واش مكون لو تو داكسي نيجي تو داكسي تلقى ديك الشيء بحال بحال ديك لوطو داكسي جايبه لي المينيستير ديال ليدوكاسيون ناسيونال وجاي اوكي لوطو دو كوفرتور شي حاجه لوطو دو بيردي كلشي كاين. غير الفرق فاش يداروا الكومبوزيت في لا بونديراسيون عطاو لهذا وهذا وهذا. بديت كنشك وفي هاد لا بونديراسيون كاينه شي حاجه بوغ انفلونسي. مشيت كنشوف العالم تلقى في نفس العالم داروا لي سيناريو هذا نعطيوه 20 هذا 25 لا سوم خصها تكون 100 في لي كا سيميلير كيجيونا بلا ميم شوز. الوغ على الاقل سور دو باز نورماتيف اون اي كومبارابل. ما ديت با كون ني با كومبارابل راه حنا اون في ليكسيبسيون. فاش الوغ او دروا زانتيري ندوزو هذا نخليوه بحالته. دونك خصو يدير واحد السونداج. وي جيب لنا لو نومبر دو سوندي في مارسي بروكسل زعما في مارسي نيس وحنا عندنا كازابلانكا. يعني دار كوبي كولي من رابورت فرنسا كل ما لقيناش ديك مارسي نيس ما نقولوا راه جات من البيت مشى ولا غير كتبان لك في السورسين التحتاني شويه ما كتبانش كاع. Cette étude a été conduite dans la région Bretagne en 1900. ميسي تبارك الله عليك شويه هذه القضيه اللي بوكوتي ملي جبتي هاد المدن هاد الريفليكس افلام ملي جبتي لي هادشي انا شخصيا ما كنتيقش واخا يكون شنو ما بغى يكون. دخلوا مثلا ان سيت ديال هذا وقيلا حتى اول مره تعرفوا هارفارد ديال انترناشونال ديفلوبمنت ستاديز راه فابور دخلوا له عقلوا عليه هارفارد انترناشونال ديفلوبمنت ستاديز دخلوا له لانفورماسيون غراتويت على المغرب على اللي بغيتيو دي شيما تشوفوا الانتيليجنس ارتيفيسيال اش كدير
على les politiques qu'on peut emprunter au niveau d'exportation, au niveau d'importation, liberté d'information. Avec une granularité, ce que je peux télécharger en 2019. Back حتى 1995 و 1995 le plan d'ajustement structurel كاين شي غبش ما كانش داكشي كيتكومونيكي يمكن الله اعلم مي سكي ني با فالابل ما كنحطوش في السورسين ديالنا غير باش تنقول لكم هادشي باش تاخذوا l'information قلبكم مطمئن que ce que vous le dites il est sourcé. Je vous garantis que les sourcés que on peut bâtir là-dessus des conclusions correctes. Délai de réponse. Délai de réponse. Rien à dire. Et c'est balisé, عندك 20 jours ouvrables, عندك 3 jours هنا في البروسيدور d'urgence, procédure normale. الفرق اللي ما فهمتش هو كيفاش faire la différence entre normal et procédure et urgence. على حساب قال لك l'utilisation. الا قلت له بانها عندها علاقه بشي انقاذ شي حياه، الا قلت له امن وسلامه ديك الشيء ديال صافي. اوكي. Le cas de procédure d'urgence, c'est l'obtention de l'information nécessaire pour protéger la vie, la sécurité, la liberté des personnes. Avec la liberté d'abord, entre parenthèses, ما عارفيناش كتعني على كل حال. المهم ولا تيقصدوا بها une liberté de faire, d'agir, de compromettre, de ne pas faire, de ne pas agir. الله أعلم. Il faut tout, il faut. نعم. تفضل يا مولاي. دابا الا جيتي لواحد الفوروم مثلا واتفقوا عليك مثلا واحد الفوروم فيه 100,000 واحد كاملهم قالوا باش يديروا لك واحد البوغ ويبومباردوك بدا كاستيون كل واحد فيهم يختاروا اون كاستيون تما ويصيفطوهم لك دان سول كو دابا كومون réagir comment réagir ce ne sont pas des spécialistes ديال défense patrimoine immatériel, c'est-à-dire ديال sécurité informatique parce que c'est une question de sécurité informatique et ça se passe هادشي راه في الهاك هادشي c'est une attaque معروفه زعما عين البوغ زعما باش يدير لك باش يبلوكي لك السيستم باش يكونترينيك بهذوك لي ديلي ويقول لك كلهم جاوبوني في هذاك لو ديلي. اتفق معك باش لا شارج دو طرافاي. اتفق معك هادشي راه باغ اكزومبل جايك لي دوموند بزاف وما قادرش تجاوب عليهم كتخبر هذاك لو دوموندور دانفورماسيون كون كوا تنطلب منك اون برولونغاسيون دو لا ديوري كانت عندي 20 جور فوالا باش تقدر لا خصكم تشوفوا كيفاش كتقولها زعما الا جات على خاطرك وانت كنتي محتاج بديك لانفورماسيون فالا جات على خاطرك صبر عليا شويه انا الاداره وانت لو سيتويان صبر عليا شويه لا فوالا راه تيقولها القانون 64 يوم كيفاش 20 يوم هي غادي يصيفطهم لك يبومباردو كلهم اسكو ميم تصيفط لهم ورقه خاويه لا ديستيناتير تبع العمل اكسكوزيني تاخذ لك الوقت نجاوبك ماشي دابا خص المواطن خصو صبر ما تدخلش لهذا السونتي راه جرك لواحد السونتي واحد اخر الجواب اللي عطينا الاستاذ قبيلات لا انا جو سوي سونسي ريبوندر ا شاك هذا خلي دابا نفرقوا بين بروبليم دو سيكوريتي انفورماتيك اللي كندير اون اتاك خليها بوبارداك في هذاك لي ديلي جو دوا ريبوندر عندي بروسيدور جو دوا ريبوندر ما انا ما غندخلش في دماغهم نقول له هذا فوروم ماشي فوروم كاينه كونيفونس لا شارج دو طرافاي يعطيك 100,000 خصنا نخدم انا كنشوف كنصيفطوا غير رسائل بعض المرات كتجي رسائل غير 1000 جمعيه وراه كينوض عندك واحد عرفتي شنو غير 1000 قبيله شنو قلنا قبيله غير 1000 باش ما ديمونسيونيش القوادس على راه قلنا راه لاسينيسمون ما صالحش حاطين هادشي كامل وفي الانفراستركتور ولا كومبيتونس كي اون شارج ما عارفينش حتى الريكافري بلان الا مشى مرض ديك السيد اللي غيتريتي شكون اللي غادي يجير الله اعلم ساينو لا اللي شي حاجه زعما ما عرفت شكون اللي كان قبل انا بقيت لا بغيت انا نقول غير واحد الحاجه هي تيوريكمون هادشي اللي قال هي صحيح يقدر يبومبارديك مثلا 100,000 دوموند ولكن في البراتيك واش غادي تقدر تجينا 100,000 دوموند يعني الا نزلنا للواقع مثلا الاداره شحال من دوموند غتقدر تجيها في النهار هي تيوريكمون وي يعني الا درناها بالحساب وهذا وي ولكن شحال من دوموند تقدر تجيك وما يمكنش توصل لك 100,000 وحتى لهذه المعلومات اللي غادي يطلب واش عندك 100,000 معلومه مختلفه اللي غادي يطلب السؤال المباشر اللي كيجي من بعد هادشي lorsqu'on a dimensionné le poste les NAS en charge de faire ça et de suivre de ça est-ce qu'on a pris en considération le taux de disons le taux de réception des réclamations لا هو دابا et de traitement هو
هو دابا فاش حيت الا كنا متفق معاه ولا لا. هادشي ديال لي ريزو سوسيو غتوقع بين هادي كتبان لك دابا بحال شي حاجه اللي ما توقعش. كان واحد الوقيته شي وحدين معارضين معاك بوليتيكمون غادي يحطوا الميساج عندك واحد القضيه. اسمح لي انا واخا دخلت لكم شويه. تفضل ما تسخنش. حنا لا ما نسخنش بزاف لا او شويه عندها علاقه كاين واحد الفرع هو سياسي ديني الى اخره، وكنا كنبغيو نديروا جمعيه وكننظموا فيها جمع عام اكسيتيرا، وهي معروفه في المغرب، وكيوصلهم اس ام اس كيجوك بحال دي سولدا كيديروا لك انزال هذاك النهار كيبومبا معروفين بلا ما المهم سون سيتي فهمتي دونك وهذه مع لي ريزو سوسيو انا كنشوف دوك المقالب دابا داكشي ديال المقالب ديال في لي ريزو سوسيو ولاو اون توندونس كلشي تو الموند ريغول دونك يطلق عندك واحد الفوروم ديال الناس اللي معارضين واحد اتجاه معين ولا شي حاجه ويحطوا لك في الفوروم شوف عندك واحد لو دغوا تما عندهم دي ديلي الي الفو بومباردي نعطيكم لي ليست ديال لي كيستيون نحطهم لكم واحد يطيح لهم ليست داكشي اللي كدير هادي ويليستيهم ويخلي كل واحد يصيفط سؤال في هذاك بريفيزيبل هو دابا De toute façon générale, lorsqu'on fait une loi, on fait des choses normales, c'est des pratiques normales. La pratique normale courante moyenne. Tout ce qui cause dans la normale, des choses exagérées, on n'y tient pas compte pour élaborer une loi. Et la chose la plus importante, madame la dernière fois, c'est lorsqu'il y a un afflux très important par rapport à une question, on passe à l'information. On ne va pas répondre à des demandes, on va les mettre directement dans le site, comme ça on est clair. On appelle ça comment D'abord, faites le cas. C'était Bakia, exactement. On appelle ça, chaque administration a un plan de contingence, faites le cas. Parce que d'abord, les réseaux sociaux, on a des attaques. ما كانوش هاد لي زاتاك غادي يكونوا ميم ايبوتيتيكمون خصنا نوجدوهم ايبوتيتيكمون خصنا نكونوا كابابل دو لي فير. كنتي باغي تقول شي حاجه اسمح لي؟ لا اللي بغيت نقول انا هو مثلا فاش كتكون شي حاجه جديده بحال دابا هاد لي دوموند مثلا دانفورماسيون دو دوني ولا شي حاجه من الاداره بحال دابا هذه واحد الحاجه جديده مازال ما عارفينش كيفاش غادي نتعاملوا معها دونك خاص بعدا حتى كدوز واحد المده فوالا وكيولي عندنا واحد الفيدباك باش عاد كنوجدوا كيفاش غادي نتعاملوا معها عاد كناخذوا لي زود كروندور ديالنا دو ديمونسيون عاد كنقولوا شحال هاد لا بروسيدور شحال خصنا نديروا فيها بوتيتر كيل فو étendre la procédure لان باش pour permettre le traitement d'une plus grande يعني ماشي غنجيو alors ce qui est قلت لي تhéoriquement جاوبك تhéoriquement ce qui est fait باش كيديروا بحال اللوا بحال هكا سي سكيل فو لان une loi باش كدوز راه كاين دي ميكانيزم qui sont respectés alors théoriquement maintenant القرارات ديال نهار الحد في 23 في 11 2.0 ما نقدرش نجاوبك عليهم ياك كاين داكور. Alors, en cas de refus et de non-réponse, خصك دير هادشي. Ouais, je m'excuse هنا. هادشي كله خصو يدار دونك خصك لو ريكور وتساين واحد 15 يوم ياك. او ديلي دو ريبوندر. دابا ايماجيني دابا امباتيك دون فاسون شي واحد محتاج لانفورماسيون جالس تيطلب لانفورماسيون ومحتاج لهذا الشيء ايوا راه كيساين داز 15 يوم خصني نصيفط ياك هذا هو النوتيفيكاسيون ما جا وراهم هذيك الشيء كيسيون دو في او دو مور ولا كيسيون ديال جو كاريكاتوريس دابا هادشي اللي عندنا هنا واش هي داك داكشي اللي عندنا دابا في هذا لو سلايد واش هما المستجدات اللي جات بهم لا لوا 55 19 في مكتوب هما هادوك في مكتوب لا ماشي 31 13 simplification des procédures administratives اللي هي لا لوا 55 19 اللي هي اللي فيها المساله ديال لي ديلي دو ريبونس ان لو نون ريبونس par l'administration équivaut à oui c'est ça vaut accord واش هما اللي عندنا تما اوكي لا ما داكشي علاش انا عارف اون فيت سي تري ديفيسيل بوكو دو شوز وما يبانلكش دو فاصون حتى تشوفو مي حنا اون ديسكوت لي شوز داك علاش جو دوموند لو كومونتير ديال لي زيكسبير في هادشي دابا هنا سكون ديفون نو سي لا لوا 31 13 هادي لا فيرسيون ديال بروت فوالا في لا فيرسيون ديال اللي كاينه وهادي لا بروسيدور ديال اون كا دو ريفو او بيان نو ريبونس ديال لادمينستراسيون
هنا سيدي معنا il a évoqué la loi 55/19 relative à la simplification des procédures et des procédures administratives. اللي فيها l'application générale et touche même cette année. حيت هي في لا لوا اش كتقول لك الى الاداره ما جاوبتش دون لو ديلي دو 60 جور راه سافو اكسبتاسيون لا فو اكور ديالها. ديالاش اكور ديالها؟ اون دوموند باغ اكزومبل اون دوموند ولا اون ريكيت. لا سمحوا لي لا كيسيون انا واش انا نعرفها الى اكسبتو ولا باكس. انا بغيت الجواب عباد الله بغيت الجواب. جو فو اون ريبونس جو في دوني حطوني في يعني positionnez-vous في quelqu'un qui a besoin de cette information باش يعيش. On a besoin d'informations. ما بغيتش تقول لي لا لا انا باش نفرقوا ما بين دي دوموند دانفورماسيون باغ اكزومبل خلي دوموند دانفورماسيون عاديه ولكن الا بغيت شي حاجه دوموند دانفورماسيون غتدخل في لو كادر ديال هاد لا لوا كاين ان فورمولير اللي دارتو السي دي اي اللي كيتعمر باش نعرف كون كوا راه غادي يدخل عندي هذا الحق نقدر نستافد من هذا الحق دو فود ريكو. ما عمرش الفورمولير راه ديك الساعه تنهضر على ان اوتر سوجي انفورماسيون بغيت نعرفها ديك الساعه من الحق ابليكيو عليك اللي بغيتي اللي بغاو يدخلوك في لا لوا جينيرال سامبليفي اللي بغاو دخلتي في واش كان مكوريجي صافي مزيان دونك غير باش نفهموا دابا حتى التراتبيه ديال واش هذه كتدخل في هذه ودي كتابروجي هذه الفو لا كومبروندر il faut bien la comprendre لانه هو فاش غادي يجاوب راه لي توني دو فير سا لان عاوتاني هذاك لو سيتويان خصو يحط راسو في راس هذا لان الا مشى دار شي حاجه غادي يعلقوه لو بوك مسيو لو بوك يقلبوا عليه يجبدوه منه. nous informer كاين هاد البورتاي الشفافيه درنا عليه وي دوموند دانفورماسيون بريفي بار دي برودوي بارفو سوا اترافير هاد البورتاي الشفافيه لا وي وي دابا غير انا ليدي راه حنا في utiliser l'information ولا de la donner pour créer quelque chose. راه حنا ماشي جو ماتون با ان ريفو وعندي دي ديلي تاع انا لان في بيزنس موديل ديالي عندي دي ديلي اوكيل جو سوي كونتران جو سوي يعني ديزون عندي دي زوبليغاسيون وعندي ديك لا دوني عندها ان طون عندها ان دوغي دو في عندها كتبيريما الا عطيتيها لي في انيتود ديال كي رومونت ما عرفت شنو ما عندي ما ندير بها ولا غير شهر ولا شهرين. دابا في الكوفيد راه اون ليكسبيريونس دو سا الا عطيتيني اون غير باش بريفوار الله يحفظ بريفوار لو نومبر دو مور اللي غادي يجي من دابا اون سيمين كومون اون لو كالكول خصنا نعرفوه هاد لو شيفر كيجيو يتلونسا خصنا نعرفوا واش في لاسيات اللي انتوبي فهموني اش كنقول لان سي تري امبورطون راه حنا مواطنين وحنا مقيوسين العساك اللي بغى يدير دي زيتود ويدير دي هذا بور بروبوزي واللي غادي يدير دي لوجيسيال يخدم بهم بور هذا بور اليمونتي بور ديمونسيوني لان دابا حنا اوني في لورجونس كريي دي شوز كي سون اوتيل وانا محتاج اون داتا اوتيل في ان مومون اوتيل ماشي غير في لو مومون اللي دازت صافي كلشي فوالا هو سا اكسبليك لو تو زعما ماشي راه لو تو بلا ما الوغ تو ريفو ديليفري ندوزو هاد لو ريفو بلاش ما نبقاو الوغ كاع اتوندي دو لا غوفرنونس دو دوني غادي حنا غادي ندخلو في ان اوتر فولي دابا ان اوتر فولي دابا غندخلو شويه البراتيك اللي قلنا البيزنس موديل وهذا وهذا غادي نطلب منكم ليكزيرسيس اللي هضرنا عليه داكوغ اون برون واحد 15 مينوت 15 مينوت بيناتكم في لي ميم ديبارتمون لي ميم مينيستير يعطيونا شنو فو رابلي د ليكزيرسيس شنو قلت لا ما نهضرش على دي ماتيرياليزاسيون اليوم كنتي معنا تبارك الله عليك لا لا سي عطيت في الاول ديبي جي انونسي لي كولور انا كنوجد جي انونسي لي كولور النهار الاول اوكي ليكزيرسيس هو غادي تقولوا لنا ليتا ديال لوفيرتور دي دوني او نيفو دو فو مينيستير ولا دو فو ديبارتمون واحد vous allez les classer ما تقول لنا واش ce sont des données كيفاش دايرين كلاسيهم بالطريقه اللي بغيتي وانا ما نتخرج حتى من بعد ناناليزي و vous dites que هاد لي دوني كو فو دوني هاد لا بريزونس ديالكم ولا هاد لا كومونيكاسيون مع لو سيتويان ولا مع le parti tiers, ce qui est est-ce que juste une présence, est-ce que vous tenez cette oui, la relation, est-ce que vous le tenez juste, vous la tenez juste informée, ou là vous demandez sa réaction, ou là vous communiquez avec elle, ou là vous collaborez avec elle. وعطوني إلا قلتي لي كل حاجة جوستيفيوها ولا أقول مثلا 25% عندي de présence, 25% عندي je communique,
Ou bien sûr, je dis que l'interaction vient après, vient à la communication, sans interaction, il n'y a pas de communication. Sans feedback, il n'y a pas de communication. Si j'attends pas son feedback, on m'a dit j'attends son feedback, est-ce que tu as mis le dispositif de récolter son feedback? Et là, ما درتيش فراه واخا يجي يدق عليك في هذا يقول لك ها الفيدباك ديالي ما تيهمنيش داكشي باسكو سي با سيستيماتيك على كانتو خصنا شي حاجه اللي تكون سيستيماتيك اللي كيديرها ايوا باغ لا سويت تدخل لنا كومون overall كي تيقولوا votre comment vous jugez votre maturité de votre établissement par rapport à l'open وقلنا بان هذا الكريتير هذا يديبون دو كوا الماتوريتي ديالي غنشوفها est-ce que je produis l'info هذه عقلتي عليها est-ce que je produis la bonne data est-ce que je m'assure qu'elle arrive à son destinataire d'une façon disons procédurale d'une façon systématique est-ce qu'il est utilisable prêt à l'utilisation pour créer de la richesse est-ce que cette richesse il est créée comment je récolte le feedback que cette richesse il est créé d'accord هذا الشيء اللي كان نقولوا لي واش كاين ولا لا شنو هما بيان سور فاش تقول لي سكو لا ريشيس اللي كريي كثرت عليكم الهضره تقول لي قلت لك لا ريشيس اللي كريي راكم كتفكروا على دي ميثود ديوتيليزاسيون ديال هاد لا دوني اون دي ميثود ديوتيليزاسيون لا دوني اللي شفنا في كوفيد مثلا جو سي با تقدروا ديروا مثلا هاد لابليكاسيون ديال الجيو لوكاليزاسيون اللي كتعطي ناخذوها مثلا دي انفورماسيون من عند جو سي با من عند لا ديريكسيون ديال ليكيبمون ولا المينيستير ديال ليكيبمون par rapport للزحام ولا par rapport البلايص اللي فيهم demande d'autorisation je sais pas d'autorisation pour passer des points pour le transport pour la santé pour l'agriculture 15 minutes top chrono 15 minutes top chrono سير عند صاحبك ولا يجي عندك la proximité خصهم يخدموا نشوف كيفاش بريزونطي خصهم كيخدموا لكن بوينتي كل واحد عندنا هاد لا كونترانت ديال كوفيد دونك كل واحد غادي يكون هضري على جروب مزيان نصوروا لي تيمونياج ماشي نعتبرهم شي سو فورم دو تيمونياج سي بارتيسيباسيون في الاكتيفيتي كل واحد اللي كيهضر نعطيه الميكرو ويهضر شكرا واحد في الجروب بوغ شاك جروب واحد غادي يبريزونتي لنا لي ريزولطا خصهم يكونوا كونفانكون الاخرين ديماتيرياليزي عطيوهم كل شيء مازال عندي الحيويه كنقول له هذاك الشيء راه عرفت نقول لكم كنتقدم لي مونوغرافي ديال مرتي راه داك الشيء شي حاجه المهم ماشي لا ماشي قضيه كان خلاص ولكن الناس لي رابور دو ديبونس فيسكال واعرين والله حتى واعرين حتى واعرين تبارك الله عليكم nouveau modèle. Ah, c'est chaud, ça va? Pour comprendre la question, c'est par rapport à l'open data, le département de l'agriculture. La politique de l'open data. La politique. de l'agriculture. تطلع au niveau stratégique. دابا دير باراشوت وغادي تطلعي الفوق وتشوفي comment ça se fait شنو la présence ديالكم مع الناس l'ouverture ديالكم مع الناس quel type de données vous mettez à la disposition ديال les citoyens les associations les agriculteurs اللي بغيتي كاين خصنا في الماتوريتي ونخرجوا بكونسيونس فوالا راه حنا فين oui si on veut améliorer des choses incrémentalement qu'est-ce qu'on peut faire vous savez ça marche اعطيهم للراس شوف النار برد على قلبك لا ما تخافش سي با غاف سي با غاف صراحه حنا اصلا دابا لا استراتيجي ديال المينيستير دابا il se base على parmi les piliers ديالها c'est la transformation digitale شتا داك الشيء كلهم كيقولوا هذا الشيء دابا انتغري لاغريتاك في الديبارتمون كامل هو d'après les études هو لو بلو apte باش يجينيري لا فالور اجوتي في البيبي في المغرب دابا لو سيكتور اللي لقينا قادر باش داكشي اللي تانجيكتي فيه غادي يعطيك لان خاوي الا درتي غير كومونيكاسيون
ما بين الفلاح وما بين لي زوفيس دو فالوريزاسيون اغريكول دو كونساي كومونيكاسيون غير بشي لعيبه من الاشكال ونقصتي بيان سور الكومونيكاسيون كتزيد لك لا كونفيونس اللي ما بين هذا وهذا ماشي غير يجي يسمسرو ولا ما بين الكريدي اغريكول اون طونك فينونسور ديال لو سيكتور ولا ما بين لي انستروت مثلا الفاو تبعنا الفاو ولا سمعنا ديال شنو كيقول في هذا الشيء غير لا موادر شوز نديروها غير دي تروك تكنولوجيك اللي يقربوا لا شين دو فالور دو برودكسيون واللي يخرجوا ديك لو رول ديال بين قوسين الشناقه من السيكتور او يريدويو لانسيرتيتود بور كو سا دوموند ان بري ريزونابل الكوبيراتيف تليفري بهادو السبلاي تشين تكون ميتريزي راه هو لا فالور اجوتي الكبيره سا دون لي زيتود سا ايتي ديمونطري نرجعوا للورد ايكونوميك فورم اغري بيان سور الفورة تما تيدير لي زيتود الله يحمر لنا الوجه لاغريكولتور خصها تخدم صافا سميتكم ايه سميه اكتبها نعرفوا ما تخدي نون سور دي فيغور شنو كاين عندكم لداخل نكتشفوا شنو كاين عندكم لداخل اش كديروا دابا بالنسبه لينا حنايا هاد لي زانفورماسيون بالنسبه لي انا وياها زعما الفيدباك ديال مازال جديده لي سيتويان ماشي ما عندناش حنايا مثلا لي زابليكاسيون اللي معطيين هذا باغ اكزومبل التاشير ديال لو سالاري اترونجي عندنا مثلا غير ذكرني فاش من سيكتور الترافاي مينيستير الترافاي عندنا مثلا لي انسبكتور اللي كيديروا لا ماشي غير لي زابليكاسيون vous produisez des données des statistiques شنو عندكم ان سيت ويب très sérieux le site web فيه انا مؤخرا خدمت لو سيت ويب باش نشوف فيه انفورماسيون بالنسبه لي تري امبورطون بيراميد دلاج لي جون ديال في الوظيفه العموميه هادي هاد البيراميد هادي غتلقى كاين مكونفليه اللي عنده 55 للفوق ça veut dire quoi بقات له 5 سنين لا retraite c'est-à-dire هادي تعطيني فكره بوليتيك دو ريكروتمون دو ريمبلاسمون c'est une lecture ديالي maintenant نتوما qu'est-ce que vous mettez à disposition ديال الناس ماشي لا غير لي بارتيكولي كلشي quel type d'information واش كاينش عندك une interaction في هاد الانفورماسيون واش تتكولابوري c'est-à-dire واش كاين شي واحد كيكوريجي لك لانفورماسيون واش كاين الا ما كانش مراجع قانونيه وي شنو ما كاينش كاين غير دي زانديكاتور حاسبينهم كونسوليداسيون صافي ولكن المراجع راه حتى هي سون دي دوكيومون vous communiquez sur le catalogue les procédures ديالكم في الوثائق qu'il faut faire حتى هو c'est une communication راه كلشي هذا communication راه غير دابا يعني حتى لا كونيسونس ديال مثلا شي واحد ان انفستيسور ولا شي واحد اللي غادي يركروتي ويعرف لا لوا المستجدات ديالها يقدر يلقاها ça c'est une déjà c'est pas mal l'intérêt هذا في ان نيفو دو ماتوريتي دابا حنايا الله واش كاينين بعدا لانفورماسيون سو كال فورم واش كنكومونيكيو معاهم ستادي واش كناخذوا الفيدباك نقدروا ما ناخذوش الفيدباك كنقولوا ليطا كيلي نعرفوا راسنا فين غاديين باش نعرفوا علاش هذا لو سيكتور لانفورماسيون ديالو ني با ايتيليزي ني با فالوريزي ني با ريوتيليزي الداتا نعرفوها ماشي غير كنهضروا دابا راه خصني 60 يوم هذه راه سي سامبل سا اونترومون دي سا ميريت با اون انفورماسيون الا كانت غير باش نقرا لا لو سكي فيه هو ليطا دي ليو دو شوز نفهم راسي فينا حاولوا اي رياكسيون اي فيدباك ديالك اللي كونستركتيف لان سي لا رياليتي ان فيت كاتيجوريزي لي كيسيون تقلا عليكم دابا واش نعطيوك لا ماتوريتي جلوبال بالنسبه لا بوليتيك دوفيرتور اش كتعطيو للناس واش غير كتعطيوهم لانفورماسيون كتسدوا ودنيكم لانفورماسيون سوا رابور لا زعما لا كيسيون ديالي واش نجاوبوك دابا ولا لا تجاوبوني دابا نجاوبوك دابا جاوبوني لا ماشي دابا ماشي قدام ليكيب تو الموند فا بريزونتي دابا اللي كاين بعدا في لي دوني كاينين جوج الانواع كاين واحد الدوني اللي كنسميوه مثلا في الميتين
اللي كيمشيو مع لي بريستاسيون اللي كنعطيو مثلا سواء المواطن سواء لي زاسوسياسيون، حيت حنا جوج ديال لي كاتيجوري اللي كنتعاملوا معهم، يا اما المواطن يا اما لي زاسوسياسيون اللي كيتعاملوا مع المواطن. داكور لي انترميديير. وكاين دي دوني اللي هما مثلا متعلقين بالاداره، مثلا مع الموظفين. مع الموظفين دابا هنا كاينين دي زابليكاسيون لكل كاتيجوري، كاين دي زابليكاسيون بحال دابا مثلا الا مشينا مثلا هادو ديال الناس ديال الميتيي نعطيو مثلا واحد لابليكاسيون اللي عاد كانت دارت في الاخر الوزاره مع لونتري ناسيونال ديال التسليم ديال الشهاده ديال الاعاقه. هذاك التسليم ديال الشهاده ديال الاعاقه دونك هنا المواطن كيدخل هو مثلا كيدير الطلب ديالو، كيدير لا دوموند والاداره كتعطيه هذيك لاتيستاسيون اللي كان كيجي لعندها حتى لنا. بحال دابا هذه عندها واحد لامباكت كبير فاش كنهضروا على كرياسيون دو لا ريشيس. علاش؟ لان بين قوسين كرياسيون دو لا ريشيس او ريكوبيراسيون دان مونك غانيي. لان كان غادي يجي الترونسبور، ما تنساش الباركور بور لوبطونسيون مثلا الا سهلتي له لوبطونسيون دان دوكيومون، كاين عندنا ثمن بور لوبطونسيون دان دوكيومون. هضروا عليه فوالا هذا هو اللي بغيت. وي بيان سور. يعني السيد مثلا غادي يجي من عندك من وجده لهنا مثلا ديبلاسي مثلا 200 درهم وغيبات هنا في الاوتيل وغادا كذا واحد هذا هو محتاج بهذيك لاصون. دونك بالنسبه لعنده هو راه ربح هذيك 500 درهم ولا 600 درهم اون سوس ديال داكشي اللي فوالا راه ربحها. دونك هذه عندها واحد الامباكت يعني كبير من ناحيه سورتو. هذه الهضره اللي بغينا خصنا نوصل، يعني كيفاش بدنا نشوفوا الامباكت ديال لي زاكسيون ديالنا. وسيرتو دابا هاد الناس اللي كيستافدوا مثلا من هاد لابليكاسيون هما الناس اللي فوالا يعني هو بالنسبه له 600 درهم راه ربح بزاف ديال صافي لو كو مارجينال ديال عندها مهم. فوالا عنده مهم. وكاين عاوتاني بحال دابا مثلا الا مشينا مثلا عندنا مثلا موظفين بحال دابا كاينين مثلا دي زابليكاسيون اللي هو مثلا كاين لا كولابوراسيون معنا، مثلا كيقدر يصيفط لك شي حاجه كيقول لك كيدير دي بروبوزيسيون ديالو. بحال دابا مثلا عندنا مثلا من غير مثلا لانترانيت ولا عندنا سوليسيون واحده اخرى مثلا باش كيشوف الصالير ديالو، يشوف لافونسمون ديالو، يشوف يعني لا سيتوياسيون ولكن راه كيدخل اون انتراكسيون معاك. يعني الا كانت ترجع يعني الا كانت اسمح لي ريبريزونتي عليك صافي شارجيتيه اوكي. يعني الا كانت مثلا يعني كاينه الانتراكسيون ما بينه وما بين الاداره ولي سيرفيس، مثلا كان عنده شي معلومات غلطه الا كانت شي حاجه ماشي هي هذيك اكسيتيرا. دونك كاين ديك سي هادو مزيان تهضروا عليهم ان شيما، بمعنى انت في لو سونتر وعندك الغوفرنمون كتعامل مع الغوفرنمون ولا ديبارتمون ولا اون انتر مع لو سيتويان مع لي زاسوسياسيون اللي كيريبريزونتو ديك لو سيتويان، وتبين لنا في ان شيما كهضر عليه بهاد تبين لنا في ان شيما لو بينيفيس اللي كتبريزونتي باش فاش كتعطي ديك لي دوني كل واحد بالطريقه اللي قلتي لي دابا. سي تري امبورطون باسكو لو كالكول دو كو ما كاينش غير واش درت فيها شي افير باغ لا سويت، ولكن اسكو جي ريدوي لو كو ديال شي واحد اللي غيدير لافير. نمشيو بعيد فهمتي. وهادي هي الوحيد لو سانغلوتون. دابا واش لو كونسيبت واش سي دو ديكرير سميتو لونشينمون ديال ماشي لونشينمون سكو فو فيت. قول لي بارابور لوبن شنو لي ديفينيسيون لاكسي. قول لي بارابور اشنو كنعطيو ان طونك انفورماسيون كي دايره ديك لانفورماسيون اي ليتيليز ان بو يوتيليزابل كيل فالور كري سيك انفورماسيون شي ليتيليزاتور بوتونسييل. هادشي اللي بغيتك تقول صافي اوسي سامبل كو سا. ديك لو فيدباك ديالك اشهر 4 ساعات ما يمكنلكش دير فيها. حنا ما كيبانش داكشي مزيان. معليش بغينا نساس قرب. تفضل خذ راحتك. دابا حنا شنو نطلب منا في هذا ليكزيرسيس؟ شنو نطلب منا في هذا ليكزيرسيس؟ هو نديرو اسيسمنت ايفاليوسيون الماتوريتي ديالنا بارابور لا بوليتيك اوفرتور دو دوني اللي كنكون على ديسبوزيسيون ديالنا. شنو لي زاكسيون كون انغاجي؟ لي زاكسيون شنو هي لا فالور ديالهم وكيفاش كنيشلونيهم. واش داكشي اللي كنعطيوه فيه لا فالور اسكي بيرمي ا فير كيلكو شوز. شفنا مع مثلا اسكي بيرمي دو كريي، اسكي بيرمي دو ريدوير لو كو، كيسكي بيرمي سي داميليوري لا كونفيونس. كيفاش نشرحوا واش هادشي هاد لانفورماسيون كنعطيو واش فيها لو فيدباك، واش كيرجعوا لنا الفيدباك عليها واش صحيحه ولا ماشي صحيحه اللي كيقولوا الناس، واش كنعرفوا بان تيوتيليزات ولا ما تيوتيليزات. نتوما بعدا نتوما تعرفوا تاجيل ما تيوتيليزات في الغالب. غير بقى الميكانيزم يمكن ما كاينش. ولكن حنا اون ليستي لي زاكسيون ديال نوتر ديبارتمون pour favoriser l'accès à l'information au profit du citoyen.
اول حاجه درت هي لا نوميناسيون دي شارجي اللي هما 1900 بيرسون au niveau des communes pour traiter les demandes d'accès à l'information. داكور هذا في ديك الاطار ديال الثلجه الزحام راه كاين لا ايفيكتيفمون كاينين الناس اللي كيقولوا يعني غير تشكاو غير تشكاو لا ماشي تشكاو هذيك بوحدها شي لي ريكلاماسيون لا زعما سي سا دونك غير يعني غادي نتريتي طلبات راه كاينين ناس او نيفو لوكال اللي غيستقبلوا غيتريتيو يعاودوا يكتبوا ديك الفون ريفورمولي واورينتي ديك لا دوم. الثانيه هي لا بوبليكاسيون des états financiers et comptables. اسمح لي انا ما غنمشيش معاك في لا بريزونطاسيون كامله غير لوغسكو تو بريزونت ان بو هضر لي على اكزاكتومون سا كري كوا كوم امباكت. دابا هذه انت شرحتيها لي مزيان قلتي لي بان لا بريزون شارج هذا الشيء هذا لا بريزون شارج ديال هذيك لا دوموند دانفورماسيون et on va éviter يقولوا دو ترانغلومون اللي غادي يقدروا يجوا بزاف دوموند دانفورماسيون عارفه شنو غادي نتريتاو اون بلوس سا كونستيتي واحد ليستوريك اللي نقدروا سور لوكيل سور لا باز دو كاين نقدروا نديفلوبيو دي شوز انفورماتيك ولا هذا اللي يسهلوا لنا ميم اون ريدوي ميم لو نومبر دو بيرسون اللي درنا نقول لك شات بوت علاش تبني شات بوت ديالك خصك تكون اكسبيريونس خصك تكون عارف لو نومبر دو فريكوينت اسكت كويشنز وهذيك تكون عارفه خصني دابا مثلا بوبليكاسيون دي زيتا فينونسي تقول لي لا ترونسبارونس تهضر على لا ترونسبارونس كتهضر على دي شوز لي بون براتيك لا غوفرنونس اكزاكتومون كاين من بعد مباشره منها كتعطيك ان هذا اللي غادي يجي يعطيك اون كريتيك كي سو ريفيرونسي لشي كيلكو شوز كي برودوي عنده اون باز يعني tu développes une culture de citoyenneté ماشي كنهضر حيت انت ما عجبنيش كنهضر حيت درتي شي حاجه ما عجبانيش او ما انا ضراتني هذه هي لا كولتور دو سيتويان انسي دو سويت اي باش ندوز على تبارك الله عليكم لو برينسيپ ديال لا ريديسيون دي كونت هو بور اكزاكتومون لي كيسيون ديال بي دي ار هذه ما نذكرش دابا هادو au niveau des communes au niveau des régions la publication ديال لي بلان دو développement régionaux les schémas régionaux l'aménagement territorial les schémas directeurs régionaux de la formation continue يعني هادو au niveau régional هادو tu peux dire بالنسبه لي بيزنس يعني لي زونتربريز لي بيرو دوتود غيدير بلان داكسيون عليه لانه يعرف هذا لو سيكتور بريوريتير هذا غادي يخرج فيه قد الفلوس راني غادي نوجد لهذا الشيء فهمتيني سا ساكري يعني وكنوجد راسي لهذا لو مون لا فيزيبيليتي فاش اكزاكت هادشي تبارك الله عليك سي بون ماشي شي حموريه Justement, pour le département, de l'un des départements, on ne gère pas les données. J'ai essayé de voir avec mon collègue certains départements. علاش ما جالسينش لا راه خدمنا على خدمتي عاد مشيتي طاز عليك المهم on a essayé de voir plus ou moins les départements qui gèrent en quelque sorte des données. Il y a un département qui gère tout ce qui est données relatives à la start-up. وكاين ان اوتر نسهل عليك اسمعني مزيان نسهل عليك اللوجيك ديالك ce que vous donnez ce que vous présentez en tant que données que ce soit les rapports que ce soit qu'est-ce qu'il crée comme impact في l'environnement que ce soit دابا نتوما les interlocuteurs ديالكم 90% c'est l'administration واش هاد l'administration il capte des informations Est-ce que vous savez qu'il capte l'information que j'ai trouvée عندكم في Digital Factory وماشي معكم شحال هذه دونك بغيتك تبيني بان ce qu'on met en tant que données il améliore la confiance il améliore la coordination il améliore l'optimisation des ressources il améliore بهذه la logique créer la valeur ça va دابا الامور التكنولوجيك وديك الشيء حنا بعيدين تنقيسو غير من دلوه ما تقوليش راه بور التكنولوجيك راه داكور ça marche pour le classement زعما فو كلاسي نتوما كلاسيو راسكم دير لنا ان شيل دو 1 sur 5 قول لي بارابور لهادي شحال هادي فاصون سهله وما تخافوش جون بو زعما روتيري هادشي من الكاميرا ماشي مشكل يعني با دو كرانت كان كيسيب شي حاجه خليتيها بوحدك لا مشيت شفت معاه برافو عليك استاذه حنا قلنا كلشي والله لا شفنا الاوراق ديالنا داكور تري بيان ايفيكتيفمون نتوما خصكم تعاونونا في ليفاليوشن ديال شنو غادي يتقال شوفوا واش هادشي صحيح ولا ماشي صحيح شويه قلنا حنا اون برينسيبال اون برودوي لي تيكست جو سي
ولكن دوك ولكن لي مويان كاملين باش يتبوبليو تبليو يتفهموا يديروا لي فور بان يتفهموا بحال لاكسي درنا ليه بحال بحال هاد السيونس ديالنا دابا هاد لا فورماسيون هادي نورمالمون راه في هاد الكونتكست باش تفهموا لي تكست. قبل هضرت تكون كلمه راه كاين ما عرفتش بيان سور واحد المثال اي على الكلمه واحده كان جات ديك تاعت الكونجي تؤجل العطله السنويه برسمه سين اليوم لا تؤجل الا مره واحده. عرفت شحال الاسئله من الادارات جاونا عليها واش تيفهموا بانه الا اجلت الكونجي ديال 2016 ما بقاش عندي الحق في لاكارير ديالي. هي ديك تؤجل برسم سنه معينه. تيقول لك راه برسم سنه معينه كما تيفهمها القراءه ديال داك اللي كتب عوج. سا سي امبورطون لان هاد لا كولتور باغ لا سويت لا سويت الا ما كانش عندنا ميم لي كريتيك غيكونوا انفوندي. شوف واحد الورزات انا اورينتيو باش يفهموا الناس كو هادشي تكتب شويه باسكو on a besoin شويه باسكو on est contraint من l'extérieur et donc هذا ça crée de vide ما بين لو بوزوان ما بين لا كونترانت. وهذا لو فيد هذا خصو يعمرو لو سيتويان باش يقدر يستافد يفهم كيس كيل فو دوموندي يفهم لوبجي ديالو. انا ما جيتش باش نابانغليك هنا تقول لي لو غوفو ولا ماشي لو غوفو. انا بغيت لانفورماسيون دونك نحول الاتجاه ما ديك غير باش نخرج دي انا عارف القضيه فيها لي ستاتيستيك ما خاسرين ماتيري. tu veux créer tu veux bâtir ولا tu veux détruire c'est ça. وهذه on arrive ماشي بالاحلام الورديه كنوصلوا لا avec des remarques. En fait il n'y a pas mieux pour motiver que dire la vérité. حنا درنا واحد السيت ديال دينونسياسيون ديال الحرفه قصتيو في الحرفه المغاربه ياك. كانت فكره ديالي انا اصلا براسي كنت معاهم في ديك الكوميسيون جاتني فكره غبيه لان النتيجه اللي كنا توقعنا هي تيقول لك مشيت مع العشره وما لقيتوش. وي انا غيجيني الميل مع العشره غنترونسفيري لادارته مع الجوج غتصيفط لي واحد اخر النهار الاخر وراه هو قال لك مع العشره. هادشي باش يديروا لي فونكسيونير فونتوم باش يحاربوهم باسكو اي المواطن باش يدينونسي. كي كومونس سي مراد صافي قديتي مسائلك. كي كومونس يلا chaque groupe va présenter ما نكرهوش كي باس هنا في البوديوم بليز كامين. ما الكاميرا vous avez تبارك الله عليكم. لا بالعكس راه اون فيت اسكو هادشي راه انا بالنسبه لي راه سي ديزون سي لو جويو ديال هاد لا فورماسيون ce qui va être dit c'est la conscience qui est دابا كتهضر. تفضل امون. دابا في لا بريزونطاسيون ديال لي دوني اللي كنعطيو غادي نهضروا على جوج ديال التيب ديال لي دوني. كاين واحد لي دوني اللي كنعطيو لي سيتويان مباشره وكاين دي دوني اللي كنعطيو لي وكاين شي حاجه اللي كنعطيو لي زاسوسياسيون اللي هما كيتعاملوا مع لي سيتويان. الوغ بالنسبه لي دوني اللي كنعطيو للسيتويان مباشره هما واحد لاتيستاسيون شهاده الاعاقه. هذيك شهاده الاعاقه اللي كتطلب في جميع المباريات. دابا المواطن اوليو باش يطلب ديك يجي مثلا في الاول كان كيجي مثلا حتى للرباط وكيطلب هذيك لاتيستاسيون دابا كيولي كيطلبها اون لين. دونك من ناحيه ديال شنو ربح هذا المواطن هو انه مثلا كان السيد كيجي مثلا من العيون ولا كيجي موجده ولا كيجي حتى للرباط وباش يجي خاصو الفلوس ديال الترونسبور خاصو باش يبات هنا خاصو يعني كيخسر تقريبا واحد 1000 درهم ولا واحد 800 درهم باش ياخذ هذيك لاتيستاسيون. كيمشي كيدوز هذيك المباراه بهذيك لاتيستاسيون عاوتاني كتجي مباراه واحده اخرى يعني عاوتاني كيطلبوا له اتيستاسيون واحده اخرى عاوتاني كيعاود نفس الباركور. يعني الى السيد دوز مثلا في العام واحد 5 المباريات يعني بالنسبه عنده هو راه خسر واحد المقدار كبير ديال الفلوس. بالخصوص هاد الناس هما هشه من الفئه الهشه بالنسبه عنده هو 5000 درهم في العام راه كتمثل تقريبا النصف ولا اكثر في المدخول السنوي ديالو. اذا بالنسبه لنا حنا هاد لابليكاسيون هادي
كان عندها واحد التاثير كبير من الناحيه الاقتصاديه، لان هذاك الفلوس اللي وفر هو راه بحال عطيتيها له. دونك وهاد لاتيستاسيون اللي كياخذ دابا شنو ولا انه ما كيعاودش نفس يعني هذيك لوبيراسيون اللي كان كيدير مثلا 5 ديال المرات ولا في العام، دابا ولا كيديرها مره واحده. علاش؟ لان لاتيستاسيون ديما عنده، فاش كيبغيها كيمشي غير كيتيليشارجيها وكيستعملها. هذا من هذه لابليكاسيون الاولى اللي كتمشي مباشره للمواطن. كاين واحد لابليكاسيون وحده اخرى، هذا بالنسبه للمواطن، بالنسبه للسيتويان، بالنسبه للسيتويان ديريكت، فوالا مباشر. بالنسبه ليزاسوسياسيون، بالنسبه ليزاسوسياسيون لا ميم شوز. غادي نبقاو نهضروا غير على الاعاقه. علاش؟ لان على الاشخاص في وضعيه اعاقه، لان حنا كنخدموا مع المسنين والاطفال والاشخاص في وضعيه اعاقه الى غير ذلك. دابا غادي نهضروا، دابا حنا غادي نهضروا، كنهضر غير على واحد الكاتيجوري معينه، ما كنهضروش على كل شيء. دابا هاد الاشخاص عاوتاني في وضعيه، هاد الاشخاص اللي في وضعيه اعاقه حتى هو مثلا راه كيستافد من واحد الدعم ديال الفلوس اللي كتعطيه مثلا الدوله، ولكن كيدوزوا عند لي زاسوسياسيون. هذاك الدعم كيمشي لاسوسياسيون باش كتوفر له مثلا فين غيقرا، فين غياكل، فين غينعس، فين اكسيتيرا. دونك هذاك الفلوس كيمشيو لهذيك لاسوسياسيون، والاسوسياسيون هي اللي كتكلف به. دابا هنا هاد لابليكاسيون شنو كدير كنديروا فيها لا جيستيون دو بروجي مع لي زاسوسياسيون ولا دوموند ديال داك لي سيفونسيون. دابا لافونتاج اللي عطاتنا هاد شنو ربحنا من هاد لابليكاسيون هو ان ولينا بحال كنعرفوا مثلا واحد الشخص شحال كيتقام عليك، لان كتعرف هاد لاسوسياسيون عندها مثلا 50 ديال الناس، عارف شحال كتخسر عليهم ديال الماكله، عارف شحال ديال الطبيب، عارف يعني كتعرف الشخص شحال كيتقام عليك. بمعنى مثلا العام الجاي فاش كيقول لك مثلا انا عندي 120 واحد، كتعرف واحد الميزانيه ديالو، كتعرف الميزانيه ديالو، يعني كتعرف يعني هنا كتعرف الميزانيه وكتعرف حتى شنو خاصو. مثلا فاش كتعرف انت مثلا كتعطيه 5 ديال الدراهم، وهو ديك 5 دراهم مثلا ما غاتكفيش في التمدروس ديالو، يعني كتعرف بلي باش يدير التمدروس ولا شي حاجه ولا يدير هذا خاصك تزيد في البيدجي. يعني كتكون عندك يعني كيكون عندك دي زيليمون. وهذه المعلومات هذو كتواصلوا بهم حتى مع الجهات الحكوميه الاخرى. فوالا بيان سور، لان حنا في ليتابليسمون، يعني كنديروا لاكسيون، يعني كنديروا لاكسيون بالنسبه للوزاره هما لا استراتيجي ولا بوليتيك اكسيتيرا. دونك هما بالنسبه عندهم هاد لي دوني ملي كيطلع اللي عنده كتقولوا بلي واحد ان اونفون اونديكاب ها شحال كيتقام عليا، بالنسبه عنده هو راه كتعطيه واحد هذا باش ياخذ لا ديسيزيون، باش كيدير لي بوليتيك ديالو، باش كيدير لي بوليتيك ديالو اكسيتيرا دو كذا. مزيان، يعني اون سورس. دابا الا بغيت نلخص، كاين نفع مباشر عند الفئه المستهدفه، وكاين يعني المعلومات ولا الصحه ديالها ولا فيابيليتي ديال هذه المعلومات اللي سون ريمونتي الاداره السونترال ولا الريجيونال باش ياخذوا لي ديسيزيون. وما بين وبين كاين سا بيرمي لاكومبانيمون ديال لاسوسياسيون كي فون لانترميدياسيون مع هذاك. تبارك الله عليك. ميرسي. شكرا. شكون الثاني؟ سير واخ بور كومبليتي. انا معك انا. بور كومبليتي، عطى الصديق ديالي امثله على بعض الامثله على شنو اللي كيدير التعاون الوطني، ولكن هو كقطب اجتماعي كامل عنده بزاف، عنده دي زاكي، خدم على بزاف د الحوايج لحد الان ما كنكروهاش، ولكن كاين بزاف ديال الحوايج اللي اغاني، يا بوكو دو مونك اغاني واللي خدامين عليها. اوني كونسيون، وكاين بزاف ديال لي بروسيسوس اللي دابا اون ايتود ديال ديماتيرياليزاسيون. دونك بادين في ليسبري ديال هادشي اللي قال. اكزاكتومون. دو ريدوير لو كور، ليسبري داكومباني اي دو ريمونتي لا بون انفورماسيون. اكزاكتومون. فوالا غير باش ندوزو لي. دونك وكاينين دي زابليكاسيون اللي كيكونوا مع السيتويان، ماشي غير هاد الهانديكاب، كاين مع لي سكولاريزاسيون، لابوي على سكولاريزاسيون دي زانفون سيتياسيون دو هانديكاب. دوك الناس اللي ابوندوني في لي رو، حتى هما كيفاش كيتفاعل معك المواطن باش كيعرف واش كاين شي مؤسسه فين يبرجي ولا فين. يعني نقول بانه ماشي غير ما نهضروش على دي زابليكاسيون، نهضروا على اون بلاتفورم دابليكاسيون اللي ديستيني لهذا الغرض. عطانا دي زيكزومبل. السيت هو في بارتي دو سا. لو سيت حتى هو فيه دي رابور يعني اللي كيديستيني لتو الموند، الناس اللي تشيرشوا هذا، فيه دي زونكيت واللي فيهم دي ريزولتا بار كاتيجوري ديال البوبولاسيون، شحال عندنا اكسيتيرا. فيه دي ديبليون دانفورماسيون كونسيرنون
واحد سميتو فيه بداو كيديروا هادشي ديال طلبات العروض حتى هما كيدوزوا في اون ابليكاسيون فهذا. عندنا بحال هذا الدعم ديال الارامل اللي كيحضنوا على الاطفال باش ما يتشردوش باش يقراو باش يعاونوهم. دونك وكاين في هذيك عندنا اون ابليكاسيون ديال لي كيسيون بارلمونتير حتى هما كنجاوبوهم على التساؤلات ديالهم في اون بلاتفورم. كتحطوا الاجوبه كنحطوا الاجوبه في البلاتفورم ولكن هي لي فيرمي زعما ديستيني معروفه هي عندكم يعني هنا الشيماره اللي كتكلموا عليه الاخوان يعني سي اير بور تراسي لو شيما. تيتعاملوا مع دي سيتويان تيتعاملوا مع دي اسوسياسيون ولا دي انترميديير وكيتعاملوا مع لي انستيتيوشن. بور شاك سورس ولا utilisateur potentiel il y a une valeur qui est créée à travers la véracité, à travers la fiabilité, à travers la qualité de la donnée. On croit à ça. لأن c'est primordial. أنا كنقولوش كتعرفوا السيتويان parmi les sources اللي يمكن لك تاخذها على لو سيتويان وما هذا لو تيب d'information اللي كيخرج. C'est très direct lié à un paramètre très difficile à manipuler quelque part, quelle que soit l'idée derrière. كاين فورم اون لين اللي كيدار دانتراكسيون ديريكت مع لي سيتويان وكاين عندنا ان كوميتي ديال داكسي لو دروا داكسي على لانفورماسيون اللي كيتكلف ملي كطرح شي سؤال عندنا واحد ان بوين فوكال وكيكون عنده الناس اللي كيساعدوه ودونك معروف دارت دوريه باش لا طلبت لكم هذا الكوميتي لانفورماسيون خصكم تجاوبوها باش une échelle de 1 sur 5 الماتوريتي ديالكم في لوفيرتور شحال كتعطي 2 جو بونس باش ما نكونش اغريسيف. الله صافي عطا صاحبك 2 ماني انا ما كاينه ان سول طونتاتيف. لا ما غنعطيش انا 2 بيان سور ما نعطيش هذا. دابا غير داكشي علاش هضرت البارح قلت لو سيستيم دانفورماسيون وفاش قلنا لو سيستيم دانفورماسيون يعني كنهضروا على بزاف ديال لي كومبوزونت اللي هما اللي هضر عليهم كاين دي بلاتفورم يعني ابليكاتيف كاينين كثار وكاين عاد لورغانيزاسيونيل وكاين عاد على داكشي قلنا كنهضروا على ان سيستيم دانفورماسيون يعني سيستيم فوالا جلوبال فوالا نقول لك لو مون كاغاني ليكزومبل مثلا حنا دابا ممكن ناخذ لانفورماسيون نلقى شحال ديال الناس اللي في الخيريات اللي يستافدوا من تمدروس اللي هذا ولكن اون كونتر بارتي ما عنديش الناس اللي داروا دي دوموند وما لقاوش بغا شي خيريه بغا شي بلاصه وفينا بلاصه غنكابتي انا باش نعرف فينا بلاصه غادي نرونفورسي وهذه واقيلا في ديك 3 هذه في 3 ل 5 الفوق كما جوج اللي تحت و3 الفوق. تبارك الله عليكم. شكون نيكست الو نيكست اي بليز تفضل يا سيدي تفضل. بالنسبه للديبارطمون ديالنا ديال لي زيميرو عندنا سميتو لا سيبل ديالنا تتحدد على كاين لي زيميرو وكاين لي ميغرون سوب ساحاريين اللي كاينين في المغرب وكاينين سميتو لي اسوسياسيون ديال لي دو ديال لي ميغرون سوا ديال لي ميغرون سوا ديال لي زيميرو اللي تيكونوا كورسيونون لا دوني اللي تتكون كاين لي زابيل بروجي اللي تدير الوزاره تيتكومونيكاو في البورتاي ديال الوزاره ديستينيا كي هاد لي زابيل بروجي لي اسوسياسيون داكور ديستينا لي اسوسياسيون طلبات العروض كتمشي لي اسوسياسيون باش يدفعوا هما سميتو باش يستافدوا من داك الدعم اللي تتعطي الوزاره لي اسوسياسيون. كاين لي بروغرام ديال الوزاره لي بروغرام اللي تدير الوزاره الاستراتيجي ديالها في سوا ديستيني لي زيميرو سوا ديال لي ميغرون في لي دو تتعطى لي بروغرام اللي كاينين كاع تما لا استراتيجي تتكومونيكا تما في سميتو تديفيزا اسكي لي كومونيكي هاد لا استراتيجي سيدير واش عارفين بان الناس قراوها دخلوا عندكم شي تتبع على هاد القضيه قراو دخلوا ما دخلوش ما عارفينش ما عارفينش كاين لي فورم اللي تديروا ولا لي زيفينمون اللي تدير الوزاره حتى هما تيداروا في سميتو كوم سورس ديال لانفورماسيون ديال سميتو كاينين دي غيد او بوندون سميتو لا كريز ديال كوفيد كانت داروا دي سيلول دو كريز تما تكومونيكاو زعما لي كونتاكت فوالا سوا هنا او نيفو ديال المغرب سوا لي سميتو تتكوميكتا il communique le contact ديال لي سيلول شاك كونسولا مثلا ها لي سميتو لو كورديني ديالو باش تتصل بهم وكاين سميتو تنتعاملوا في لا تريتمون ريكلاماسيون دي ريكلاماسيون
تنستعملوا هذا سميتو شكايه. وحاليا راه غتكون واحد البروفيل غيكون بروفيل ايميغو غيتزاد في سميتو. عنده شي صلاحيات اكثر زعما بيان سير سور. بعيد. المهم هو فاش تزيد هو بحال قالت ديستيني حاجه شويه سامبليفي شي حاجه يكليكي بها بشي لغه ديالو ولا ما كانش كيعرف العربيه والفرنسيه ولا شي. اون بليس لو بورتاي ديال الوزاره فيه دوك اللغات العربيه الفرنسيه والانجليزيه. وانا في انتظار زعما يزيدوا اللغات اخرين. تمازيغ ما كاينش. تمازيغ ما كايناش. مع المغرب في انتظار. مزيان. مثلا هي جايه في الطريق ان شاء الله. بوغ سميتو لوتيليزاسيون سميتو لو سويفي تنديرو سويفي دي ريكلاماسيون. دونك تنهضروا هنا على لوتيليزاسيون مثلا ان نيميرو مثلا ما عندوش شي انفورماسيون عطيتها ليه مثلا في البورتاي ولا فيا لو تيليفون مثلا هذيك لانفورماسيون تيستعملها هو تدير له لورينتاسيون هو تيمشي سميتو. دونك لانفورماسيون يوتيليزابل تستعمل. شنو نزيد مازال؟ وزيد بريزون في لي ريزو سوسيو ما سولتكمش ولكن كاينه لاباج فيسبوك. شحال فيها ديال ابقى شحال شحال يلا عطينا اونلاين. لا مكلاسيه مزيان. شحال لي زابوني؟ جو بونس مكلاسيه الدوزيام واقيلا ابري سميتو المينيستير ديال حابوس واقيلا هي اللي تتكلاسا المينيستير ديال حابوس ديك واحده اخرى ديال الباج ياك. دونك كاينه لاباج فيسبوك ديال الوزاره وكاين كتفيها لاكتواليتي. فوالا لاكتواليتي تو سكي لاكتواليتي تكون في لاباج فيسبوك. تبارك الله عليك. فوالا لا كومونيكاسيون راه هضرنا عليها تيكون لو سويفي ديال سويفي تريتمون ديال سميتو لي ريكلاماسيون ديال لي زيميرو. Ça marche. وفيسبوك vous interagissez مع الناس؟ كاينه واحد لا سيلول كتاخذ اون كونسيديراسيون لي كومونتير تتحاول تجاوب على لي كومونتير اللي تيكونوا. اوكي من 1 sur 5 شحال؟ اي تيكون لايف فوالا. مشيتي وباك. من 1 sur 5 شحال؟ ما حنا شحال عندنا؟ ماشي مشكل 1 sur 5. لا لابروش بارتيسيباتيف. بريسك كاين 2 بدا كيشوف الضو شويه 3 شاف الضو بغا كيتحرك 4 بدا كيتحرك بدا كيبرودوي 5 بدا كيريكولتي داكشي. ايش لا 1 2 3 4 5 هو النوتاسيون لابلي راهم وضحوها راه 2 sur 5 قالوا قلنا شحال 2,95 ça marche. Merci beaucoup. شكون ما سولناش اسمح لي. لا كاينه باج فيسبوك. شحال لي زابوني؟ شي ما كاملاش شي 3000 شي التعاون الوطني لا كاينه ديال كاينه وحده كاينه باج اسمحوا لي باج فيسبوك وحده رسميه. لا رسميه وحده التعاون الوطني حيت الوزاره لا تنظر التعاون الوطني. لا كاينه وحده كاينه رسميه كاينه وحده ديال ليطابليسمون. شحال لي زابوني قلتي؟ فيها يمكن شي 3000 ولا شي حاجه. شحال تقول البوتونسيال ديال اللي خصها تكون الا كان كلشي تيتبع؟ وغير لي بينيفيسيير عندهم هما 100000. صح تري بيان. دونك لي ريزو سوسيو اون تري بريزون. الوزاره فيها 57000. لا وغادي تدوز من بعد ماشي مشكل. بتيت غومارك و تشي غولي حيت داك لو نومبر دي زابوني بالنسبه لي ني با ريبريزونتاتيف. Pourquoi حيت انا باغ اكزومبل il y a pas mal de pages sur Facebook que je ne suis pas mais que je consulte زعما régulièrement mais ما ديرش ديك الجام وداكشي. لا جو كونسولت لو طون فاش انا كون جي بوزون ديال انفورماسيون راه كندخل كنشوفها حيت عارف سميت هذاك لورغانيزم اللي غنمشي نقلب. ابوني ولا كيخرجوا لك باسكو الالغوريثم ديال لا انا اللي كنقلب عليه انا عارف سميتو. واش ابوني؟ نو انا قلت ابوني. لا قلت لك انا هذاك فهمتك سي تنهضر على ابوني يعني كلانتيغي ديالك طالع شويه يعني هذه قلتي لهم هذه بغيت تخرجها لي سوفون الله يخليك نشوفها هذه كافيه سور 100000 اون بارل دو 3000. شكون اللي ما عندوش فيسبوك؟ شكون اللي ما عندوش سا بتيت ولا وليداتو ما عندهمش فيسبوك باش يقولوا له لانفورماسيون غير سا دون اون ايدي ماشي دونك سا كوروبور واش لاشيال ديالنا في لا ماتوريتي وهذا اون بريزون ني با بريزون غير بور دوني اون ايدي مي بيان سور متفق معاك غتقول لي يمكن كاع ان سول فوي سا ريبريزونت حقيقه
un abonnement Facebook doit représenter un foyer bénéficiaire, un foyer. Ou اللي عنده économiquement parlant, ماشي même pas une personne, un foyer, un ménage اللي عنده لك الدخل، باش كنديروا الدخل. دونك يقدر يكون ما عرفتش شنو الدور كامل بريزونتي واحد. وي ما حنا تنقولوا لا موين. لاباج عندنا 148 كا كيلو 148,000 148,000 با مال. انتم 3 كا با مال. كاين واحد الوزاره 57 وزاره لا واخا شحال ناخذوا من الوزاره؟ ناخذوا منهم شي كوات. لا حنا غنكملوا انا وياه 60. اوكي نشوف دابا prêtez-moi votre oreille لان لا دي دي غتهضر. لا دي دي en tant que اتفق معك en tant que coordinatrice, en tant que joueur central ديال هذا الشيء دابا ديال لا ديجيتاليزاسيون. ياك حنايا اوني لا سيبل ديالنا سي لي زادمينستراسيون وكاينه تفضلي عنده الحق راني نسيت بقيت كنتبع. تفضلي ضروري. عندنا حنا واحد ريتويل باش تعرفي راسك راك محاسب على شنو تقولي. ما تخلعيش زيد. ماشي مشكل بعدا. جو مو بريزونت دابور. انا مرحبا كنت معكم. يافي مون كوليغ سي صفر نور الدين. Moi, c'est Safa Al-Alaoui. Je suis chef de service accès digital universel au sein de la DD. Alors voilà, pour la DD, comme vous le savez, c'est une agence qui se charge de l'exécution de la stratégie digitale du Maroc. La cible principale pour nous, c'est les administrations. Il y a aussi une autre cible qui concerne l'écosystème des startups. Les citoyens, pour le moment, c'est indirectement via les administrations. Pour les administrations, je pense que la majorité des présents ici utilisent peut-être toutes les applications mutualisées ou bien quelques applications mutualisées. Comment vous savez ça? Avec les statistiques qu'on a, on travaille avec le département de la réforme de l'administration. Par exemple, pour Shikaya, on a travaillé avec le département concerné et actuellement, je pense que toutes les administrations sont connectées à Shikaya. Mais les administrations qui تشكاو من شكاية. Comment vous jugez que c'était bien utilisé dans la vente? L'utilisation côté citoyen. D'accord. Voilà. Pour les statistiques ou bien les chiffres ou bien les données qu'on a, déjà pour moi, je ne travaille pas sur l'IGOV ou sur le département qui génère les statistiques. Il y a un autre département, mais je vais partager avec vous juste les grandes informations que j'ai. Pour les applications, par exemple, les applications mutualisées, que ce soit le bureau d'ordre digital, questions parlementaires, réclamations, courrier, toutes ces applications, derrière l'application, on a un outil de statistique qui génère des informations qui sont utiles pour l'administration et qui peuvent être partagées avec le citoyen. Par exemple, chaque administration qui utilise, par exemple, réclamation, elle a toutes les statistiques concernant les personnes qui ont utilisé la plateforme, le nombre de réclamations reçues, le nombre de réclamations traitées, le nombre de réclamations qui sont en instance. C'est des informations qui sont très utiles et qui peuvent être partagées. Voilà, je pense que pour cet aspect, c'est... Là, cet aspect, il est complet. Mais comment vous savez ça? Comment vous savez que l'administration exploite le retour d'informations occasionné par... Je pense d'ailleurs أنا ما خدمتش على هذا الشيء ولكن أنا نهضر غير على je pense est-ce qu'elle existe ou là لا elle existe وكاينين des rapports carrément pour Shikaya. Il y a un rapport qui est remonté le chef de gouvernement فيه toutes les statistiques. Sur la base هكا واش vous comptez faire des améliorations? Des rapports sectoriels وهذا المهم. Zama, c'est à l'administration de fournir l'effort et de partager ces informations avec le citoyen concerné, à mon avis, en tant que... Pour la DD, l'affinité qui est bien, je vais réserver la question un peu particulièrement pour la prochaine tournée. D'accord. La transformation digitale de la DD. La transformation digitale de la DD en interne. En interne, on vient de lancer le portail intranet pour tout ce qui est question de la RH qui concerne le personnel de la DD. Actuellement, au sein de l'ADD, on peut demander toutes les informations qui nous concernent en tant que fonctionnaire
en ligne et on a en communication interne en ligne. On a voilà dématérialisé. Pas toutes les procédures. Déjà on est une entité nouvellement créée. C'est vrai qu'on a un historique hérité de la DEN, mais actuellement les applications qu'on a ou bien le background qu'on a techniquement, c'est mazel en cours. Réseaux sociaux. Et la présence sur les réseaux sociaux, oui, on est présent sur LinkedIn. LinkedIn, on partage toutes les informations qui concernent, que ce soit les séminaires, les événements organisés par la DD. Quel nombre d'abonnés sur LinkedIn? Je pense qu'il je n'ai pas l'information exacte. Je n'ai pas l'information exacte. C'est le département com ou sur Facebook, Instagram. Facebook, Instagram. بصراحة أنا personnellement ما عارفة واش كاين ما كاينش. J'utilise le LinkedIn. LinkedIn, oui, souvent. Parmi les choses اللي زعما programmées côté information ديال le citoyen ou bien les administrations, في la loi ديال la DT, il y a la DD est obligée d'élaborer un rapport d'activité sur l'activité qu'elle effectue pour le digital. Elle a l'obligation de publier un rapport sur l'activité de la DD, le digital. La première édition, je pense que le département concerné elle est en train de travailler sur la première édition de 2019. كاين un autre volet qui concerne l'écosystème des startups. فهذا ديال les startups كاين déjà des choses publiées. كاين deux sites, كاين startuphubmaroc.ma ou كاين startup hub. Pour le startuphubmaroc.ma, c'est un site qui fédère l'ensemble des informations concernant les startups, fait un annuaire des startups, fait des statistiques concernant l'écosystème des startups, le nombre de startups Il s'agit d'un utilisateur. D'abord, on a un secteur économique, le cœur de l'utilisation de développement de la donnée pour créer de la valeur richesse. ajoutée. Voilà. Le tissu de PME, PMI, Déjà, Anna, personnellement, en tant que citoyen, je trouve que c'est une initiative, vraiment une grande initiative. Dima pour les startups ou les business angels, on n'a pas l'information. Mais quand on a le répertoire dialogue, les secteurs d'activité, le mapping, la régionalisation. C'est un point, vous devez en parler en fait. La labellisation en fait. Voilà, alors la labellisation permet d'accéder les marchés sans... هذا كاين un autre portail qui concerne Startup Hub, je pense. Startup Hub, l'autre c'est Startup Hub Maroc ou l'autre c'est Startup Hub. Ça concerne la dotation donnée les jeunes entreprises innovantes. Les jeunes entreprises innovantes, elles ont le droit de bénéficier d'une dotation de 500 000 dirhams, si je ne me trompe pas. De croissance ou d'amorçage? Là, c'est pas de croissance et d'amorçage, c'est de paiement par carte pour tout ce qui est importation. Une dotation les startups où elles doivent déposer un dossier auprès de la DD où il y a des critères de sélection ou le site كاينين عاوتاني le nombre des startups labellisées هذا ديالهم زعما toutes les informations. راهم كيضربوا في un écosystème ديال les startups في المغرب. يعني les organismes de labellisation, les organismes de financement. كاين هذوك ديال الفينانسمون بوحديتهم وكاين هذا اون ترافاي. Très bien. يمكن حاجه اللي ما هذا le effort en fait c'est un témoignage de ma part لان c'était parmi les premiers qui nous ont fait confiance dans la formation. Le début de l'année, fin 2019, on a fait quelque chose de similaire de 120 personnes, les administrateurs. C'était séminaire, oui. Séminaire, puis plus des workshops. Et ça a été une première film. Il y a un point aussi que je voudrais mentionner, c'est l'approche participative pour le citoyen. C'est une chose qu'on a travaillé sur pendant des années. C'est hérité de la direction de l'économie numérique auparavant. Il y avait un site qui concerne la collecte des idées.
c'est fikra.gov.ma. C'était une innovation في المغرب عندنا و grâce لهذا le portail on était classé في les rapports internationaux. في الويف par exemple on était في هذاك ديال ليغوف on était classé les premiers في l'approche participative هادشي en 2014. Après on a régressé. Après on a régressé. هادشي كنتي محسوبين عليه. ولكن داكشي كلشي هيريتا زعما سي parce qu'il y a la paternité ou Bien sûr, on ne peut pas parler d'un secteur qui est en innovation, un secteur qui est en force sans parler de l'héritage. Avec les efforts, avec les conditions de création de l'agence. 50 personnes. qui gérer هذا ولي كونترانت ولا ستاتيو جوريديك قال مازال ما واضحش واش غيطلع واش غيبقى هنا فوالا avec les contraintes qu'on a avec هاد les restrictions ديال sanitaire وهادشي و avec عاوتاني les restrictions budgétaires انا غنكون زعما متفائله وغادي نعطي 3 زعما je ne sais pas واش لا 3 زعما راه كاينين دي زيفورت تبارك الله عليك سي تري بيان سي تري بيان vous savez maintenant دابا تبين بانك tu sais plus que tu penses que tu sais sur l'ADD. Très bien. تبارك الله عليكم. C'est très bien. Alors, next, شحال باقي لنا د الوقت؟ خصنا نشدوا هذه القضية الوقت. شحال الوقت؟ واحد الموقع ديال الريزو سوسيو وواحد البوابة رسمية ديال الكوميونيكاسيون. وكنلقى ديك القضيه ديال ليسونسيال ديال لانفورماسيون هو استقبلها وودعها ومشى وزاره وهادو عندهم موان دو لايك بنادم تيدخل وكيشوف بوغ فيغ بليزير لا هيرشي هذا في شي حاجه موان دو لايك ولكن المهم بالنسبه لي عنده لايك هو كيلكو بار هذاك اللي دار اس ام اس كيقولوا الوغ ملي كيحط شي حاجه اللي كي كونسيرن لو سيتويان كيبان لك التفاعلات كثار ومزيانين اون روتيان با لا لوسون لا دابا اون فالا روتوني تبدا allez ok جاجي c'est plus facile تفضل la distanciation c'est الدرا قصيره c'est bon. Ok, donc je représente le ministère de l'Intérieur, la Direction générale des collectivités territoriales, dans le cadre pour favoriser l'accès de l'information aux citoyens. Notre département a fait plusieurs actions. Donc, je cite la nomination des personnes chargées au niveau des communes de traiter et de recevoir les demandes d'accès à l'information. Et ils sont maintenant au nombre de 1900 personnes. Il y a aussi la publication des états financiers et comptables, ainsi que des budgets citoyens des collectivités territoriales. Et ceci... pour chaque action, ça a servi à quoi? Ça a servi à ancrer les bonnes pratiques de la gouvernance territoriale et aussi ça sert pour la reddition des comptes, pour affermir le principe de reddition des comptes au niveau local, aussi pour transparence. Oui, pour la transparence. Très bien. Oui. 1900. Oui. Je vous donne l'information. 1900 occupés qui ne font que ça. شحال كيدوزوا من وقتهم pour traiter l'information في 8 ساعات اللي كيتخلصوا عليهم؟ لأن nominés. Oui, ils sont chargés de recevoir les demandes. Ils ne font que ça? Non, ils ne font pas que ça. En plus de leur fonction, ils sont chargés. Donc, la nomination. Nomination. On a chargé des personnes en sus de leur responsabilité de traiter. 1900. Oui. واعر 19000 ما يقوليش راسي غيدوي ماشي 19000 1900 جو سي قلت لك ميم سي 19000 قول لي شحال il donne في وقتهم في النهار بور تريتي الا كان 10 مينوت الا كانت ساعه 19000 هاد 1900 تقسم على il travaille à la tâche à chaque fois qu'ils reçoivent une demande
d'accès à l'information. Ils doivent la traiter en priorité. Oui, ils prennent en charge cette demande. Ils reformulent la demande et ils orientent et aiguillent vers les circuits de réponse et tout ça. Et ça rentre aussi dans le cadre de la politique de la proximité. Oui. Donc, très bien. Il y a aussi, au niveau régional, il y a maintenant la publication des plans de développement régionaux, des schémas régionaux de l'aménagement territorial et des schémas directeurs régionaux de la formation continue. Alors, qui profite ça, en premier lieu, c'est les investisseurs. Donc, ils ont de la visibilité sur le territoire. Ils savent quel type de marché sera lancé, exactement, par exemple. Et aussi pour l'aménagement territorial, oui, c'est pour les promoteurs, c'est pour dégager du foncier, oui, industriel, oui, oui, etc. Oui. Et pour les schémas directeurs régionaux de la formation continue, c'est les bureaux d'études qui vont pouvoir qui vont élaborer leur stratégie ou basée sur ça. Oui, sur les besoins et les demandes des élus locaux de la région. Voilà. C'est ça. Oui. Il y a aussi la médiatisation des actions et des chantiers déjà de la DGCT, de notre département. Donc les grands chantiers, c'est la régionalisation avancée, c'est le lancement de plusieurs plateformes. Oui, la transformation digitale, bien sûr. Oui, et suite une première. Non, c'est pas une première. Là, oui, et suite à la réorganisation de l'organigramme du ministère, au niveau de la Direction générale des collectivités locales, il y a maintenant une direction du développement des compétences et de la transformation digitale. Et ça, c'est une première. Voilà, oui, la lecture de ça et la comparaison avec d'autres cas. Ok. C'est بين واقعيك تظهر الاشياء الشيء راه قليل فحتى les expériences اللي داروا في le niveau ديال mais c'est arrivé paradoxalement mais c'est la nature après une centralisation de la décision et sa décentralisation par la suite. Centralisation, on a pris une décision stratégique au niveau surtout par rapport aux chantiers de la régionalisation avancée ou le retard qui a été accusé. Maintenant, la décentralisation a donné un résultat à travers deux organes. Ils ont insisté sur le développement de compétences et transformation digitale, avec tout ce que ça oui. Il y a aussi la publication régulière des performances des communes à travers la plateforme Rojas pour tout ce qui est autorisation urbanistique et maintenant commerciale, et aussi de la plateforme Chikea. D'accord. Oui. Donc احنا شفنا الطوبو راه حنا كنتعاملوا مع دي انستيتيوشن كيتعاملوا مع دي سيتويان عندنا سيتويان بالهذا alors Facebook la présence oui les réseaux sociaux. Oui, il a été créé récemment, très récemment, une page Facebook nommée Collectivité territoriale et qui est administrée par notre département et qui est pour but de médiatiser les actions, les actions et les chantiers. 1 sur 5, 1 sur 5, 1 sur 5, parce que je suis ambitieux. Je au début, on peut faire beaucoup de choses. Merci beaucoup. Merci beaucoup. شكون اللي مازال ما داش الاناليز ديالكم باش نكونكلو مازال الاستاذ تما ومازال الوغ بريفمون تفضل معايا جوست ندوزو كلشي ووجدوا لنا نتوما الاناليز دو باغمي هادشي هضروا لنا على en quelques mots. Salam alaikum. En tant qu'agence spécialisée dans le cadre social, ou plutôt développement social, donc nous intervenons principalement donc à le renforcement des capacités organisationnelles, gouvernementales, aussi le financement des associations, quoi encore l'appui, le soutien, etc.
Donc, les données que donc vous produisez, donc notre but principal est de faire face ou à réduire le taux de pauvreté. Très bien. Okay. Donc, et d'inégalité. Exactement. Donc, à travers, bien sûr, des approches comme la transparence, la proximité, etc. Donc, l'acquisition des données se fait principalement donc, à travers des bureaux d'ordre vis-à-vis les associations. Donc, bien sûr, donc, à travers donc, l'acquisition, l'exploitation, le traitement, donc, nous pouvons donc estimer donc, le taux de chômage, de pauvreté, etc. Ces taux-là sont communiqués à qui? Le gouvernement qui prend en considération les taux, les données, les informations, les indicateurs que vous sortez? Ils sont utilisés pour quelle fin? Bien sûr, c'est la prise de décision. Est-ce que c'est intégré par exemple dans le ministère des Finances, communiquer pour avoir bien sûr, bien sûr. Sur des plateformes de partage ou comment vous partagez les emails? Un cadre réglementaire d'échange. Donc là, il y a des conseils. D'accord. Il y a des conseils, il y a des réunions donc, qui se fassent donc, au niveau donc, du siège. Exactement pour donc, évaluer l'état d'avancement. D'accord. Quelle est une plateforme que vous faites? Une plateforme, c'est-à-dire un ensemble de sites, d'applicatifs d'inter-échange. D'inter-échange, c'est beaucoup avec les associations et les départements gouvernementaux. Exactement. D'abord, il y a une plateforme qui facilite l'échange? Non, pas du tout. Non, pas du Alors, entre 1 et 5? Je dirais 2 aussi. Okay. Merci. تعال. وجلس تفضل شوي لنا لازم دونك عطا دو صافي الله يسامح عطا دو ماشي مشكل. Donc, Mohamed Amin Mbarki de la Direction Générale des Impôts. La mission principale de la Direction Générale des Impôts, c'est d'assessoir et de recouvrer les impôts d'État, essentiellement. Et puis après ça, il y a le traitement et pour voir la détection de fraude, etc. Oui. Donc, jadis, la Direction Générale des Impôts repose sur des déclarations qui étaient sous format papier. Donc, les contribuables viennent essentiellement aux directions régionales pour déposer leurs déclarations, soit des personnes physiques, personnes morales, et particuliers, etc. Bon, c'est comptabilisé par rapport à les particuliers. D'accord. Donc actuellement, la Direction Générale des Impôts a digitalisé, je dirais, 100% des différents formulaires, soit des déclarations, et surtout par rapport au télépaiement. Donc ces données-là sont collectées par la DGI à travers une plateforme qui est simple. Donc cette plateforme sert essentiellement comme front office avec les contribuables. Et il y a un deuxième système qui est le SIT, qui est le système de gestion au sein de la DGI, c'est-à-dire il y a des échanges entre les deux plateformes. Donc le simple aussi sert aussi à être une application qui permet aux contribuables de consulter ces différentes informations, c'est-à-dire il sert aussi d'input et aussi d'output pour voir les irrégularités du contribuable. Il peut consulter les irrégularités, son tableau de bord. Vous recevez les réclamations à travers cette plateforme? Il y a une autre plateforme. Il y a une autre plateforme pour les réclamations. D'accord. Il y a aussi il y a des partenaires. Les données, les informations que vous produisez, rapports. D'accord. Donc, dès qu'on collecte les informations, il y a un autre traitement. Donc, notamment, je suis dans le service des études, dans la division des études, statistiques et prévision fiscale. Donc, dans notre division, on essaie de produire des rapports, notamment le rapport des dépenses fiscales, qui est intégré dans la loi de finances. Et essentiellement, on sert à être fort de propositions par rapport à tout ce qui est impact et statistiques qui vont aider à l'élaboration des projets de loi de finances. Donc, notamment, il y a des communications avec plusieurs, notamment au Parlement, il y a des discussions par rapport à la loi de finances.
qui permettent de bien paramétrer la modélisation fiscale. Exact. D'accord. Sur la modélisation, le rapport des dépenses fiscales, vous comprenez toujours les rapports des dépenses fiscales? الكلمة مفهومة؟ الكلمة مفهومة؟ شرحنا الله يخليك. Je travaille là-dessous, notamment sur une brique de données. Je vais donner juste des détails, par exemple, soit en termes de, je parle de la TVA. مثلا TVA ou l'IR, les déclarations de l'IR, c'est. On prend TVA parce que je travaille là-dessus. Donc la TVA, par exemple, il y a des dépenses qui ne sont pas visibles, qu'on essaie de les mettre visibles par rapport à l'État. C'est-à-dire, par exemple, il y a... C'est... Les recettes, voilà. Les recettes, c'est le recette. Hein? Les dépenses, c'est ça, les dépenses. Voilà, les dépenses. Les dépenses. Les dépenses étatiques, c'est-à-dire en termes de tout ce qu'on achète, on essaie de les modéliser. C'est-à-dire, je ne vais pas rentrer directement dans tout ce qui est métier, par exemple. Je suis tout ce qui est collecte de données et traitement de données pour la processer pour des fins d'autres. Donc, je ne peux pas dépasser le واحد. Là, on va aborder, ماشي مشكل. La notion de dépense fiscale, l'idée ديالها هي كتقول لك الدولة الكولكت مي عندها ان مونك غاني كبير. ها هو منين جا هذا المونك غاني؟ هذا شيفري. هذا المونك غاني كنا قدرنا نربحوه في لي غوسيت فيسكال اي دونك سا فا ايتر ريفليتي على لي انفستيسمون. منين كيجي الناس ما كيخلصوش ليفازيون لانفورميل l'évaluation de l'informel, certaines choses بحال هكا باش كنعرفوا par la suite qui attaquer باش نشوفوا لا ياك l'équité و ديك الشيء ديالها. اوكي c'est bon. Il y a, je pense, les différentes associations avec les d'autres partenaires, par exemple. Il y a beaucoup de partenaires par rapport, il y a la CNSS. Exactement. Il y a surtout le recoupement, ils utilisent l'information qui attendent l'information sur le recoupement. Exact. Ça marche. Donc il y a la plateforme avec Tautir, avec le notaire, etc. Donc il y a la TGR ما نقولوش راه ديالهم ياك. C'est une source, حنا les sources ديالهم. Exactement. D'accord, merci. Ah, bien sûr. Là, est-ce que j'ai accès à l'information qui est quelle est l'assiette fiscale de mon territoire en termes de TVA? L'assiette, le potentiel اللي غادي يقدر يخلص لي. En tant qu'institution, ياك. Établissement. En tant qu'établissement. Institution, يعني غادي نعطي له communication. Oui. Je pense qu'il y avait des demandes. Je pense qu'il y avait des demandes. C'était ça pour... Est-ce que ça a une relation avec la TPI? Entre autres, oui. C'est ça. C'est pour... دابا علاش كيقول لك هو انه عنده دي بريك فين كاينين لانفورماسيون. فهموا دابا علاش قلت لك il faut se comprendre. عنده دي بريك فين كاينين لانفورماسيون. الناس اللي كيخلصوا لا تي بي اي سي اون اسيت ça fait partie. الناس اللي كيخلصوا على لي تيغان نون باتيو وما جا وراهم سي اون اسيت. الناس اللي كيخلصوا على دونك غيجبد لك لانفورماسيون وغادي يتريتا يعطيها الكونسوليدي ويقول لك ها التيريتوار ديالك لو بوتونسييل ديالو. كيسيون ني با سامبل. البوتونسييل او كانت سامبل ما غتكونش هاد ديال امبو ديريكت امبو انديريكت شحال كيمشي لي كوليكتيفيتي شحال كيبقى شحال كتاخذ الدوله. دونك ça fait partie de la modélisation du paramétrage. Il remonte. La CPU, c'est ça. La CPU. اها وربما مثلا كرئيس جماعه غادي نبغي نعرف مثلا في هذا التيريتوار اللي ديالي ديال الجماعه شحال البوتونسيال ديالو ديال التي في وي اكزاكتومون. شحال خاص يدخل عندهم لانفورماسيون. عندهم لانفورماسيون. عندي واحد البيدجي اللي كيجيني من عند الدوله وكيكون اون كوريسبوندون لديك سي سا البوتونسياليتي شحال تجمع. سي سا دونك كنشوف واش راسي اون دسو ولا اون دسو. سي سا هما علاش كنطلب اكثر لانه عندي ان بوتونسيال كبير اكسيتيرا. سي سور هاد لانفورماسيون كاينه لانه هما يوتيليز باش كيقولوا شحال كان لو طو ديال لانفازيون ديال الفرود اللي يوتيليز بيان سور. ولكن انا بغيت نولي يوزاجي
en tant qu'institution élue, Oui. Oui, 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 oui. غادي سمحوا لنا جوست راه une minute غادي on passe le. تفضل. Il y avait une communication par rapport à cela. Donc, notamment, je pense on a reçu quelque chose comme ça. Donc, qui était. systématique, procédural, Voilà. Voilà. Je pense qu'il y a une autorité qui a demandé ça. Une décomposition par région, je ne sais pas, même avec un niveau de granularité plus fin pour avoir ça. D'accord, merci. Commentaire باش ندوزو الناس راه بهم الجوع. على هادشي اللي شفتي. باردون. راني اجي تفضل. سي مراد. نتغداو ان شاء الله. كناخذوا دابا le savoir. Bonjour, je suis Mouna Numile. Je représente le ministère du Travail et de l'Insertion professionnelle. Donc, bien sûr, ce ministère est chargé d'élaborer la politique du gouvernement dans le domaine de l'emploi. En ce qui concerne la communication avec les citoyens, en fait, on est toujours présent sur les réseaux sociaux, notamment Facebook, Instagram, Twitter. Et en ce qui concerne le site web, donc il est riche d'informations. Nous avons plusieurs espace emploi, espace les données protection. sont destinées à qui? Aux citoyens. Quel pourcentage est destiné aux citoyens communs ou au gouvernement? Par exemple, on dispose d'un certain nombre d'applications destinées aux citoyens. Par exemple, l'application, nous disposons d'un simulateur qui calcule les indemnités pour un salarié, par exemple, qui a vécu un licenciement de travail. Oui. Je pense que c'est le plus utilisé. Oui. Et l'application Shorlcom destinée aux inspecteurs de travail. Donc, nous savons le nombre de visites chaque jour, etc. Et ça sert à quoi comme information, comme donnée? Vous la remontez, ça sert à quoi? L'application Shorlcom? Là, vous récoltez de l'information, vous la préparez, vous y ajoutez une couche. Il y a l'analyse, peut-être collectionner des calculs, des indicateurs. Alors, l'information, ça sert à quoi au niveau prise de décision? Ça sert à quoi exactement? Pour le ministère des Finances, vous communiquez l'information. Personnellement, je ne sais pas exactement pour qui, mais parce que le nombre de commentaires et de messages sur ce sujet dans la page Facebook et les commentaires, c'est énorme. Toujours, ils commentent comment savoir le nombre, les indemnités, voilà, le nombre d'années, l'ancienneté. Donc, d'accord. Donc, on peut dire qu'il y a une interaction quelconque. Un sujet, vous touchez le ziba. Et en fait, il y a une rubrique dans le site web destinée aux réclamations et aux suggestions des visiteurs, etc. pour savoir quels sont les... Merci. 1 sur 5. 1 tel... 3. 3. Je pense, ما عرفتش واش نأجلوا الآخرين لابخي ولا ندوزو دابا. Qu'est-ce que vous en pensez? دوزو دابا بغيتي انا عرفت كنمشي. لا هذه هي لا ديموقراطيه على ماروكان. Alors je vais parler du département de l'agriculture. Alors je vais parler du département de l'agriculture. Donc il y a deux volets, que ce soit on vise l'agriculteur ou qu'il y a une open data par rapport aux fonctionnaires. Donc par rapport aux fonctionnaires, on a des plateformes, que ce soit au niveau de la DRH ou là au niveau de l'ANA. Intranet, gestion, les procédures, le volet très bien. Voilà, par rapport à l'agriculteur, il y a déjà les médias. Alors, je pense que surtout pour le département de l'agriculture, c'est pas l'information qui manque, que ce soit la télé, les radios, ou déjà dernièrement on a fait donc ديما كاين كل الصباح 6:30 على الربع نطلقوا لفوق والفنادق كبرنا بيه كبر مازال مكمل دونك دابا اللي تزاد سورتو بارابور لا تيماتيك ديال لا ترانسفورماسيون ديجيتال سي كو لي غيشي اللي كانوا لي غيشي يونيك ستادير لاغريكولتور il se déplace
pour déposer le dossier ou le suivi de dossier. درنا دابا الguichet automatique. Le code crédit, le financement. Les subventions هذا. Oui. Donc d'abord دايرين guichet automatique, c'est-à-dire qu'il dépose le dossier ديالو à travers واحد le portail وحتى le suivi ديال هذا. Donc إلا بقات شي حاجة من بعد إلا كان شي حاجة هو باغي يزيد يكمل عليها. دونك وكاينين صراحة كاينين بزاف كاين لو سنيت هذاك البوك اللي حاطين في هذا حتى هي سي دو لانفورماسيون. Elle est utilisée, surtout d'abord. Alors, comment on sait le recueil ça تعطيكم un bon feedback parce que راه في l'écosystème ديالكم en fait ماشي ولا بدا يكون عندي ان ديسبوزيتيف اللي يكون élaboré mais هاد لا بروسيدور كاينه على الاقل chaque réunion est-ce que vous pensez de surtout دابا في السواق دونك في العيد ولا في العيد الكبير اون اكزيج انهم غادي يتباعوا غير هذوك اللي ديجا يسون عندهم هذيك لا بوكل يعني عندهم واحد الريجستر يريبون لواحد لي زيكزيجونس اللي سميتو امبوزي. وكاين دابا ديرنييرمون غنديروا واحد لو ريجستر ناسيونال اغريكول حتى هو دونك غادي يكون فيه كاع لي زانفورماسيون على لي بارسيل ولي هذا بارابور لاغريكولتور. كاين لي باركور le système تيرحال c'est-à-dire on va réglementer ماشي غير لو ديبارتمون د لاغريكولتور داخله فيها حتى الانتيريور داخل فيها بزاف ديال لي بارتنير كاين نوماد لي نوماد الرحل دونك غادي باش يكونوا بالضبط عارفينهم فين كاينين البلايص اللي خاصهم يمشيو هذا دونك جو بونس كاين بزاف ça nécessite une coordination avec le développement ديال tout ce qui est يعني là ministère de l'intérieur. Bien sûr. On ne travaille pas que c'est pas uniquement le département de l'agriculture. 5 شحال. Alors انا جو بونس صراحه نعطيكم 5 sur 5. وحقاش بصح كاين بزاف ديال سورتو دابا مع لا استراتيجي جديده اللي جايه ديال لاغريكولتور راه فريمون زعما مطلعين بزاف الاوبن داتا. C'est très ambitieux حتى في les bailleurs de fonds il exige des systèmes de suivi. Exactement. J'y travaille زعما داك الشيء دراكونيا. الحمد لله. بارك الله عليكم ماشي 5 sur 5. ايفالياسيون قبل ما نمشيو زربه صافي حتى لا 5 حتى العشيه سا مارش واخ خلينا حتى ان شاء الله لان الناس عيا وهذا. الوغ ناخذوا البوست ديج ومن بعد غادي ديروا ليفالياسيون ان شاء الله سا مارش على خاطركم. بالصحه